شبيبه، السلام عليكم، مساء النور والبنور. نتمنى تكون الامور بخير وعلى خير، يكون كلشي مزيان. ننتظر اول الملتحقين. الله ال live يكون مزيان، مع ما طلقوش بالويفي. ما عرفتش الصوت واش مسموع مزيان. اللي دخل يقول لي واش الصوت مزيان. نتمنى يكون الصوت مسموع مزيان. اخويا ياسير، اخويا هذا من بين الحوايج اللي غادي نهضر عليهم. صافي الصوت مزيان. من بين الحوايج اللي غادي نهضر عليهم. شوف، في انتظار ان الدراري التحقوا، لانه كنت عطيت جوج ديال الاختيارات، حيت هاد المرة الاخرى كنا درنا واحد الجليسه كانت صراحة مزيانه. الجليسه، شوف الفرق ما بين الجليسه وما بين ال live، واحد الفرق زوين بالنسبة لي انا. بالنسبة للدراري اللي كيعجبهم مثلا يطلق ال live ويبقى يتصنت، ولا يبقى ال live من بعد مسجل ويبقى يتصنت ليه، كيكون الفرق، فهمت؟ mais في جليسه كنسمع الدراري، كنسمعكم شنو كتقولوا، كنهضروا، واحد ما كيعرف راسو بلي راه ماشي غير بوحدو، فهمتي؟ ماشي زعما هو بوحدو كيفكر، الدراري اخرين حتى هما كيفكروا. حيت دابا شحال من واحد كيكون عنده نفس المشكل ولا كيفكر في نفس الحاجة ولا، وملي كيلقى شي واحد اخر بحالو كيقول راه ماشي غير، فهمتي؟ راه ماشي غير انا، راه كاينين دراري واحد اخرين حتى هما عندهم نفس زعما نفس الحاجة، نفس. في انتظار ان الدراري يلتحقوا، الا ممكن الا عنده شي سؤال نبداو به نحيدوه بعدا، باش ماشي وسط نبدا نهضر. عندي واحد تقريبا 5 ديال النقيطات اللي غنهضر عليهم اليوم، وديك الساعة نختمو عاوتاني بالاسئلة الا ما طولتش، حيت ما نحاول ما امكن ان هذا ال live هذا ما يكونش طويل، نحاول نزرب عليه، واخا شحال هادي ما تلاقينا وداكشي، ولكن نتمناو. عليكم السلام يسرا، عليكم السلام. قريت ال message، ان شاء الله غير نسالي سميتو راه نجاوبك عليه. عليكم السلام، وعليكم السلام مصطفى، تحياتي. اوبيسين لا استحيل كل نحب والله الا من بين، شوف من بين الحوايج اللي غنهضر عليهم، الحوايج هو هاد القضية هادي. دابا راه من بين الاسباب ديال الغياب ديالي، فهمتي؟ دابا بعض المرات وغنبدا بهاد النقطة هادي، والله الا كاتبها انت حاطهم، ديشارجات لي واحد الطابليت وحاط واحد اللعيبات، قلت غادي نهضر. اول حاجة كنفكر شنو نهضر، وانا نقول بزاف ديال الدراري ما كيفهموش واحد القضية، علاش انا كنغبر عليهم ولا. اول حاجة بعدا باش ما نكونش زعما اش كيقولوا ن attribuer هذا الغياب هذا لواحد الحاجة، زعما هادشي اللي غنهضر عليه اللي هو externe. غنبدا بحاجة وحده، هو انه كاينه الخدمة، كاين بزاف ديال الحوايج مؤخرا وليت كنحاول ما امكن نركز على ايدفاك بزاف، حيت تقريبا صافي غادي، فهمتي، غادي ن focaliser عليها، غادي نخدم عليها ان شاء الله. غادي من الحوايج اللي مفرحاني هاد الايام، مخلياني ناشط وامور مزيانه. ولكن الا لاحظتوا كنت بديت واحد السلسلة ديال الفيديوهات ديال الاقامة، ودرت فيديو الاول وقلت من بعد غادي نديروا فيديوهات واحد اخرين، واش بغيتو نهضروا على Blauw Kaart، بغيتو نهضروا على كذا، بغيتو. دابا المشكل اللي طحت فيه، وكان هذا من بين الاسباب اللي خلاتني نتراجع واحد شوية، جوج ديال الاسباب بعدا غنهضر عليهم، لان كاينين الناس بزاف كيصحاب ليهم راه زعما ما كاينش كاع انا، ولكن راه كنت داير groupe واتساب كانوا فيه تقريبا اكثر من 1000 واحد، كنت كنحاول نجاوب يوميا، مخدم مني بزاف ديال الوقت، وكنت كنعطي المعلومة وكلشي، ولكن بحال ولا غادي العكس ديال داكشي اللي خططت ليه، فهمتي؟ ولا الدراري بزاف كيخرجوا كيسولوني privé، ولا الدراري كيتقلقوا ولا ما جاوبتهمش، يعني ولات واحد شوية الصبيانيه، وصلات لدرجة انه انسان ما كتجاوبوش كيقول لك انت ما كتدخلنا للجنة، وانت ما كاين حتى شي تعاقد بينك وبينه انه يسولك privé وخصك تجاوب، لمجرد ان ال social media دسرات بنادم بمعقول، ولا انسان من حقه يجي يطاول عليك، من حقه يجي يقول لك شي كلام، من حقه يوصل لك الوالدين، وهنا كيطلع لك الدم، كتقول كيفاش انا باغي نعاون واحد الانسان وما باغيش نستغلو، ولكن في نفس الوقت يقدر يجي يزرع لك شي كلام اللي يخليك انت كتقول فهمتي اش كندير انا اصلا، راه ما حقيش كاع ندخل في هادشي هذا. لانه كنت كنفيق الصباح كنبغي نعس في الليل، ضروري كناخذ واحد الوقيت اللي vraiment وقت كنخرجو، شي مرات على حساب شي حوايج شخصية، وشي مرات على شي حوايج اللي من بعد ما حبست ال groupe وحبست شي امور لقيت راسي avancé ت فيهم وليت فيهم مزيان وغادي فيهم مخير. هذا كان سبب. سبب زعما من بين الحوايج يعني اللي خلاوني كنت كنعطي وقت بزاف لل groupe ديال الواتساب. من بعد ملي بديت سميتو اكتشفت انه كاينين شي حوايج كيصيفطوهم لي الدراري، الله يجازيهم بخير، الله يحفظهم، كيبارطاجيهم معايا. راه كاينين شي وحدين بقى نساو سميتي ما كتبوهاش، كينسى سميتك، يعني الا كنتي كتهضر على شي حاجة ولا شي لعيبة كيمشي كيوظفها، وهذا الشيء هذا كيساهم في ان الدراري يستغلوا الدراري، يعني كيساهم واحد انه، وانا بالنسبة لي واعتذر على هذا التعبير هذا، انسان مكلخ كيشد واحد الحاجة ما فاهمهاش كيحفظها، يعني كيسمعها وهذه كيمشي كيبدا يطبق على عباد الله. وكانوا كيوصلوني des audios قسما بالله العلي العظيم، دابا انا كنحلف الا كيوصلوني des audios عليا بنادم كيهضر فيا كيقول شي حوايج اللي ما فهمتي من قبيل، بحال دابا مثلا انت عارف ان داك الانسان ما غاديش يعاون ولو لانه اصلا طنق، فهمتي، طنق بهذا المعنى هذا، ماشي كنحتاقروا ولا شي حاجة. mais شوف انا كنقولها، انا عندك جوج ديال الناس منهم ياسين وسعيد، هاد الجوج هادوك سبحان الله عزاز عليا، عندي معاهم بخير واخا ما كنتلاقاوش، واخا mais كيجيوني كيديروا مجهود، كيتقاتلوا على شي حوايج، وماشي زعما حيت بزاف د الناس شوية مطنطنين شوية في الدماغ، كيصحاب ليه ملي كتقول مثلا انا راه عزيز عليا هذا ولا شي حاجة كيفهمها بواحد التفكير اخر، وكيفهمها حتى شي واحد ما تيعطي شي واحد شي حاجة، حتى شي واحد ما كيوقف على شي واحد، لا انا كنوقف على شي حد ولا شي حد كيوقف عليا ولا زعما، mais كتقدر مجهودات ديال الناس، كتعترف بالمجهودات ديال الناس، لان انا عارف شنو معنية ان واحد يجاري groupe، انا عارف شنو معنية ان الواحد ياخذ من وقته ويجاوب واحد الانسان، انا عارف شنو معنية ان الانسان يديفلوبي راسو لواحد المرحلة ديال انه يعطي المعلومة للناس وما يتسناش منهم واحد المقابل. تخيل معايا انه كيدوز هادشي dynamique، راه كيتبدل، راه ديما كنقولها ان انسان كدوز سنوات سنوات، وكاين انسان اللي فهمتي كيجي ويبقى يدوي معاك ويدوي معاك ويدوي معاك، واحد النهار كيغبر وكيمشي كيعيش الحياة ديالو، يعني وهو كيدير مستقبله وانت كتعطيه معلومات وكتقاد معاه. يعني لو كنت النهار الاول دخلت لهذا الشيء هذا وانا داخل باش نتسنى واحد يقول لي شكرا ولا واحد نقول علاش هذا ما قالش ليا، كون راني على الاقل كنستغل الانسان في انني نصورو، ناخذ ديك كتجيني لا اخلاقية المسالة، نصور بنادم نقول لبنادم ها انت سير دير هادي ولا. الحاجة الوحيدة اللي درت من نهار بديت الحاجة الوحيدة اللي درت هي انني كتبت واحد ال post، والدراري اللي كنت عطيتهم ال service صيفط لهم قلت لهم الا عندك شي feedback مزيان حطوا في داك ال post، صافي. هذه الحاجة الوحيدة اللي درت، ما عمرني ما قلت شي واحد دير شي حاجة ولا كنبغي الخدمة تهضر على راه الحمد لله. وتصدمت من هذه المسالة والله حتى تصدمت، لانه بصح واحد القضية la qualité كتوصل. كاينين شي ناس وعمر ما كاينينش في ال groupe، عمرني وصلت لهم، حتى كيجي كيقول لك راه بغيت هادي وهادي وكيلصقك، كيبقى تابعك كيقول لك لا شوف معايا هادي، كتقول انت كيقول لك راه صيفطنا عندك فلان، صيفطنا عندك فلان، هادي اللي خدام زعما خدامين بها حاليا. ولكن كتجيني مسالة لا اخلاقية انه واحد الانسان ما يديرش مجهود، ما يقرا ما يقلب ما يدير حتى شي حاجة، يتسناك انت دير واحد ال live ولا يتسنى شي X ولا Y يدير واحد ال live ويجي ياخذ المعلومات ويمشي يبدا يفرقهم على عباد الله بالفلوس، ويبدا يدير لك ال consulting ويبدا يدير لك المسائل وهو ما فاهم والو، ما فاهمش سامع. وهاد المسالة ماشي مزيان، هاد المسالة ماشي مزيانه، ماشي ضد ال service، ماشي ضد الامور اللي كدار، ما عمرني قلت فهمتي. كنشوف انا قنوقه فهمتي، ماشي قنوقه زعما قنقره شي حاجة مزيانه، كنشوف انا صناطح خارجين هكا وعندهم les moyens وكيبان لك كيدير بزاف ديال الحوايج ولكن لا علاقة له بال domaine. كاينين الناس كيسميو راسهم des orientateurs ولا كيدير l'orientation وخبراء، كيوليو خبراء. ما فهمتش هاد الخبير شنو هي. انا واحد النهار عرضوا عليا واحد وحدين قالوا لي دير كتبوا استاذ، قلت لهم علاش استاذ؟ انا واحد انسان جيت قريت درت شي تخربيقات، عندي شوية d'expérience، اي واحد يقدر يولي احسن مني مع الوقت الا كان عنده حب انه يعاون الناس وكذا. ما كاين فيها لا استاذ لا خبير، لا خبير راه في النواوي ولا شي حاجة فهمتي. ما كتلقى الناس كيستعملوا بحال هاد الاسماء، كتلقاه مثلا حاط الاستاذ. والله لو كنت قلتها لهم قلت لهم علاش استاذ، وبقينا كنناقشوا هذه المسالة، قالوا لي لا غير خلاوها، قلت لهم لا حيدوها، قالوا لي لا غنخليوها، وما عجبنيش الحال. لانه ما يمكنش انا بعض المرات كنمشي شي بلاصة ولا كندير شي محاضرة ولا ما خليت فين مشيت، ما خليت فين مشيت، يعني ما درت محاضرات في الجامعات، وحتى ما كناخذ حتى لي انا، كنديرهم مالي الخاص لانه كنفرح، كنحس براسي كندير واحد المجهود. ولكن ما يمكنش نمشي مثلا l'amphi ونوقف وانا عارف ان la plupart ديال دوك الناس اللي في داك l'amphi احسن مني، احسن مني، انسان عنده دكتوراه ولا انسان على الاقل احسن منك في واحد ال côté انساني ولا احسن منك، وما نبقى نقول انا استاذ ولا الالقاب ما كتجيب حتى شي حاجة في الدنيا، ما كتجيب والو. العهد اللي بيني وبينكم. هو انني نعطيك المعلومات اللي عندي شويه، تقدر تنفعك، تقدر تكون انت avancé في المعلومات وما تحتاجش ليا. ولكن ما عمري غنتحط راسي في مقام ديال انه ناخذ واحد statut ولا نسمي راسي خبير ولا مستشار في ما نعرف في شنو ولا. هادشي كنديرو عن حب وصافي، كنتمتع به وانا كنديرو وصافي. نعقل فاش كانوا بعض الاخوة اللي كانوا في الواجهه، منهم اخ سعيد السي حسن السي احمد ونجا اخي محمد، كانت امور مزيانه. شوف اخي ياسين، هاد النقطة هادي مهمه، هاد النقطة مهمه. كاينين الناس اللي كيعطيو، فهمتي، الله يجازيهم بخير، زعما ما كنختلفش مع حتى شي حد، ولكن اي domaine في الحياة عموما ملي كيدخل فيه المسائل المادية كيولي كل شيء، فهمتي. دابا راه كاين اللي كيكري بيت وكوزينه سميتو، كتلقاه قسما بالله. ديك النهار شفت واحد ال post، ما عرفتش واش شفتوه حتى نتوما ولا لا، طلع لي واحد ال post كي partager واحد ال centre كي partager، يعني كيسحب لي طلبه، في الاخر طلعوا اساتذه. ومنين سمعت قلت من لا يعقل، من سابع المستحيلات ان هذا الفرد هذا يكون استاذ اللغة الالمانيه. هذا مازال خصو يقرا، هذا اللي دوز امتحان ما يجيبوش. ولكن فين ما كتولي واحد بحال واحد ال niche، بحال ال e-commerce مثلا، بان بحال داك ال e-com local، بحال حتى الالمانية دابا ولات واحد الطريق اللي كتدخل على الناس فلوس، والناس كتلقاهم، ما تستغربوش ملي تلقاو مثلا واحد الانسان كيخدم مثلا من 6 الصباح هو كيقري حتى ل 11، ما تستغربش، لان هذه واحد ال période راه بحال ديك الايام ونداولها بين الناس. راه بحال هكا تلقاه directeur ولا directrice ديال واحد ال centre وعارف انه عنده واحد 4 سنين 5 سنين خاصو يجمع فيها، وهذيك 4 سنين 5 سنين خاصو يدير فيها ال max ديال الارباح ويقلب. وكاينين الناس اخرين دايرينها تجاره، يعني كتلقى مثلا واحد في المغرب كيبيع les contrats، وهذه ديما كنهضر عليها، وهذه ديما كنهضر عليها. خويا هيثم الله يحفظك، هاد القضية ديما كنهضر عليها، راه كنشرح للدراري المسالة ديال les contrats، ولكن ما كيبغوش يسمعوا. ما عندك ما دير ليه، كتقول ليه شوف، راه المسالة ديال انه تشري contrat راه داخلين فيها بزاف ديال الاعتبارات. اول اعتبار داخل فيها هو ان داك الانسان اللي كيجيب لك contrat راه ما كيجيبهاش لك انت، راه كيكون هو اصلا في اغلب الاحيان، كما كنهضرش على الناس اللي عندهم des partenariats ولا les centres اللي كيقريو الدراري، ولا انا كنهضر على واحد مغفل ساكن في واحد القنج ما بينه وبين الالمان غير خير والاحسان، وكيجيب واحد الشرذمه ديال البشر، اعتذر على هاد les termes اللي غنستعمل اليوم، وكيجلسهم وكيبدا مثلا محمد وكيجيب نور الدين كيدوز بلاصة محمد وجالس قدام كاميرا وكيبدا يدوي، ولا الاخر جالس لهيه كيهضر والاخر كيحرك فمو، زعما راه كيهضر وهو راه كيبيع راسو الوهم. كيشري ديك contrat ب6 ولا ب7 ولا ب9، واول حاجة كطرى ليه ملي كيجي الله ما كيجريو عليه، كيولي خصو اما يشري، خصو كيتعقد اما. واغلبيه الناس هادو كيكونوا دوك النوع اللي، فهمتي، باغي يحرق زعما في دماغه، ما كيفكرش، ما عارف شنو باغي. الا كنت انا غادي نجي ونطلع واحد ال live ولا نجلس، راه كنقولها ديما، واخا بعض المرات كتعيا l'énergie كتمشي ومن بعد راه ماشي باش نقول لك انا راه عايش في الالمان ولا انا شنو خدام ولا انا شنو كندير. حياتي الشخصية ما عندك ما دير بيها، واخا نبقى نعاود لك فيها حتى لغدا الصباح، نقدر نلذذك، فهمتي، نعاود لك تبقى تلذذ تقول واه واه، وتقدر تقول والو، ولكن ما غتنفعك بوالو، سوا تلذذتي سوا شمأزيتي، فهمتي. خاصك انت دير شي حاجه، وهادشي علاش كنطلع انا هنايا، وهادشي علاش كنوري وجهي، وكتلقى واحد سميتو. ولكن ما طيحش، ما تخليش واحد يستحمر كيدير لك الكرون يبيع لك contrat ولا، فهمتي، ما عندي حتى معنى يبيع لك contrat ما تستحقهاش انت، وانت عارف ال niveau ديالك في اللغة ضعيف، عارف باغي تجي فين تجي. دابا تخيل معايا بال logique، انت عندك شركه، ياك؟ دابا بال logique انت عندك شركه، عندك مخبازه، عندك سميتو مصبانه، عندك restaurant، عندك شنو ما كان عندك، ياك؟ ودخلنا عليك بالله غادي تجيب شي واحد ما كيدويش اللغة بالدارجه، وغتجيب شي واحد ما قاريش وغتخدمو عندك، تجري على رزقك ورزق ولادك؟ ما يمكنش، ما يمكنش. وكتلقى ما تقدم ليه والو، انت ما كدويش، ما كتفهمش، علاش غيجيبك زعما؟ علاش غيبيع لك ديك ال contrat؟ زعما هو رابح معاك؟ زعما غيربح معاك في 2000 ولا 3000 ولا 5000 ولا 7000 اورو؟ ما غيربح معاك والو، هو غيدخل على ظهرك. الا كنتي انت انسان نزق وكتهضر شوية وكتخدم وكذا، هو هادشي اللي باغي، يعني ما غيجريش على رزقه ويجيبك نتايا. يعني contrat راه ماشي بحال ديال الطاليان، وبحال الطاليان الناس كيدفعوا كيتسناو، كتخرج contrat بسميتك لان كيدفع لك وراقك وكتسنى واحد المده. الصبليون خصك تكون انسان كتحرك، عندك يديك ورجلك، كتمشي تقطع في الفريزه، تمشي تقاد شي حاجه، وهادو مزيانين. يعني غتخرج لك contrat بسميتك ولا فيزا بسميتك وغتمشي تخدم في الفريز ولا. وانا ما كنفهمش هذه المساله، كتلقى انسان شاري contrat ب 10 المليون باش يخدم 8 شهور في الفريز ب 1000 مليون ونص. يعني mathématiquement ما خرجاش، لا في الكرا، لا في الماكله، لا في المصروف، لا في التصيفط المالين الدار، لا حتى شي حاجه. 1.5 مليون اذا كلا غير كرا وكلا وسميتو، ما خصو على الاقل واحد 500 600 الاورو. يعني هو ولا هو خاسر واحد 100 الاورو شهريا في هذيك المدة ديال 10 شهور اللي غادي يخدمها ولا. يعني انسان خصو ديما يفكر واش هاد القضية مسلكاني ما مسلكانيش، وديما يدير راسو، ديما يفكر ملي يوحل يحط راسو: واش انا الا كنت مول شركة نخدمني؟ لا، نمشي نخدم على راسي، améliorer اللغة ديالي وداكشي. المهم، باش نرجع للموضوع اللي كنت هضرت عليه، هو المسالة هو انه اللي كنشوف ان شي وحدين كتلقاه ناقصها سميتي انا هنا، سميتي هو اللي خدام، فهمتي؟ لانه كاين افكار، كاين بزاف ديال الحوايج. واخا الافكار انا كنامن انهم كيتجينيراو، فهمتي؟ ولكن ملي كياخذهم وكيتحطوا في يد واحد غلط وكيبدا يستعملهم، هنا كتولي مشكله. وما يمكنش انا نحارب الناس. ما عمرني، شوف، ما عمرني وقيلا كاع حتى درت حتى شي live وكيعجب، ما كيعجبنيش انا ديك التسويق ديال انا محقور والاخرين داروا ليا والناس اخرين خايبين وانا مزيان. الناس كلهم مزيانين، غير انت عارف مع من تختار. كاين اللي صالح ليه. شوف، انا بديت كندير service، ياك؟ كاين واحد الشريحة كبيرة من الدراري، كاين اللي جاو عندي ورديتهم، اقسم بالله العظيم، كاين اللي جاو عندي ورديتهم ورجعوا والديهم هضروا معايا. والو، والله ما نخدم معاهم. علاش؟ لانه انا عندي واحد الفلسفة في الخدمه، عندي واحد الطريقة اللي ما مناسباش كلشي، ما مناسباش كلشي. انا كنديرك بحال العسكر، يعني كنبداو بالسلام كذا كذا كذا، كنبداو خدامين خدامين خدامين. لقيتك ما خدامش، ماشي كنبقى انا نتمنيك عليك ونقول لك صافي وهادي، لا، كنقول لك حبس سي، الله يسهل عليك. مشي هادشي اللي اتفقنا عليه النهار الاول. حيت كاين اللي عنده ديك الفكرة ديال انه ملي غيخلص خاصك دير ليه كلشي ويمشي يتجبد. ولا كنت غندير لك كلشي وانا كنتوسم فيك انك ملي غتجي غتضرب تماره، ما قادرش تضرب تماره مع راسك، غتضرب تماره عند البراني. ما قادرش تتعامل مع راسك، ما قادرش تكتب message، ما قادرش تعمر formulaire، عمرو. كنقول لك مثلا عمرو، صيفطوا لي انا نصحوا لك. عمرني ما نعمر لك انا، صيفط لي نصحح لك. ما عرفتيش، خلي خاوي، سولني، تهبش، افرع ليا راسي بالمعقول. عمرني ما نتشكى، بالعكس كنفرح. ولكن ماشي كلشي عنده هاد الرغبة في انه يدير بحال هكا، ماشي كلشي معطيه ليه هاد المسالة هادي، ماشي كلشي باغي يدير الخير في راسو. كاين اللي باغي يجي، كاين اللي كتقول لي اقرا اللغه، تيقول لك لا، تنمشيو نقرا. اقسم لك بالله ما تقرا اللغة هنا. عرفتي شنو تقدر تقرا هنايا؟ هنا تقدر تطور شي حوايج تجيبهم معاك. وهاد الهضرة هادي يقدر يكونفيرميها لك اي واحد، اي واحد يكونفيرميها لك. كاين اللي كيعتقد انه ملي غيجي غيديفلوبي اللغة ديالو اضعاف مضاعفه، ملي كيكتشف وكيوصل كيلقى باللي ديك اللغة اللي قرا في المغرب راه الرحمة بالنسبة ليه. لانه ملي كتوصل وكيبدا يهضر معاك وما كتفهمش، راه ماشي استاذ في ال cours غيبقى يشرح لك ويعاود يقول لك ما فهمتيش، بلاتي نخدموا السادي مرة اخرى. كيشوفك المرة الاولى، الثانيه، الثالثه، ما كتفهمش، كيولي اما يعطيك هذاك التخربيق، اما ما كيبقاش يفرع راسك معاه، راسو معاك صافي وكيخليك. وهنا ما كتعلمش اللغه، كتعلم طيح من راسك وكتولي تشوف راسك واحد المستوى دون داكشي اللي انت كنتي، داك التوقعات والترقبات ديالك. وكيزيدوا عليك مسائل اخرى، كتولي تشوف Diskriminierung واخا انت ما كايناش، كتولي تشوف ال Rassismus واخا انت هو ما كاينش. كتولي، فهمتي، كترجع كترجع كترجع، كتنغلق وكتسد على راسك، كتولي واحد الكحوليه قدامك حتى شويه. اما كترد على راسك وكتفرقع، كتاكسبلوزا بشي طريقه psychique ماشي هذيك، اما كتبقى ديما هما هما هما. وكتلقى دابا كاينين دراري جاو مثلا في 2020 ولا 2019 وباقي ما سالاوش Ausbildung مثلا. علاش؟ لانه باقي كيبدل ال Betrieb. وديما ديما ديما المشكل في ال Betrieb، ديما الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، ديما المشكل، فهمتي؟ يعني ما عمرو وقف مع راسو وقال راه ربما المشكل فيا، ربما راه كاين هاد الحاجة خصها تبدل. والو. وهذا الشيء هذا نقدروا نهضروا عليه من بعد، لان هذا الشيء هذا خص ضروري انسان دابا بحال كتافونسي كتافونسي كيخصك ترجع، لانه كاين بزاف دراري ملي كيجيو ما كيعرفوش كيفاش شنو خصهم يديروا في ال Betrieb. كاين اللي كيجي مصمك شاري غير ستاجات، عمرو ما حط رجلو في شي شركه، لا في المغرب لا في شي دوله. يعني جاي مدبر على داكشي وكيجي كيدير راسو راه، فهمتي، راه كان مزيان. وملي كيدخل كيبان ليه ال système ماشي هو هذاك، ما كيعرفش كيفاش يهضر مع الناس، ما كيعرفش كيفاش يتعامل، ما كيطيح في شي مشكل كياخذو بشكل شخصي، فهمتي؟ كتلقاه هو كيهضر مع الاخر غضبان مقلق، ولا هي غضبانه كدير راسها مقلقه، فهمتي؟ بحال كدوي مع باها ولا مع راجلها ولا مع، فهمتي؟ يعني هو هاد المسائل هادو ما كيخصهمش يكونوا في le monde professionnel، كيخصك تعلمهم. هادشي ماشي كنقول لك انا كنميتريزي ولا انا مزيان فيه ولا ما كيخصو يكون، خصني نقولوا لك حيت تقدر تكون احسن مني لا عرفتي واش، فهمتي؟ يعني كاين شي حوايج اللي خص الواحد يخدم عليهم، شي حوايج اللي خص الواحد يديرهم. وطبيعه الحال الدراري ما كيفكروش في هادشي. الدراري كيفكر غير في ورقة خصها تكون عنده، يدفع على السفاره، يجي الفيزا، مور الفيزا شنو ندير. الاخر اللي باع عليه كيهز يدو عليه، هو فين غادي كيوصل كيلقى واحد العالم اخر. وكيولي غادي مقاتل مع الوقت، واش تصدق ليه ما تصدقش ليه على حساب، فهمتي؟ هادشي هذا موضوع اخر. يعني ال plan اللي هضرت عليه الاول هو زعما الاسباب ديال الغياب، واخا ما كملتش فيهم، ولكن راه ملي كنغيب ولا ملي ما كنبقاش نبان ولا شي حاجة راه كاينين الاسباب. ومن بين الاسباب الرئيسية هو انه وليت كنفكر كيفاش غتبقى تعطي نتايا لواحد الناس اللي ماشي، فهمتي؟ ها دابا ال live شحال كيشوفوا من واحد؟ 12 واحد، ياك؟ ولكن ما كان زعما بحال داخليا ما كنقولش راه خص يشوفوا 1000 واحد، لا، ولكن خص يشوفوا دوك الناس اللي انا في دماغي كنقول راه انا على ودهم كندير هادشي، فهمتي؟ بغض النظر، يعني ما كنتسنى منهم حتى شي حاجه. ولكن هاد النقطة هادي مهمه، يعني ملي كيشد واحد المعلومة وكيمشي يستغلها ولا خدام بيها ولا، هذه ماشي مسالة اخلاقيه. ولكن مع الاسف ما غاديش تهضر، لانه مثلا وصلني واحد ال live، واحد البنت صيفطات لي واحد ال live ديال واحد خونا قال لها هذاك راه كيبيع les contrats. زعما ماشي كنبرأ راسي، شوف، ما عمرني طلعت في شي live وديت ما كنقولش لكم انا زعما، ولكن ما يمكنش يكون واحد الانسان كيدير شي حوايج وهو عن وعي وكيديرهم وهو عارف راسو كيكذب فيهم ولا كيديرهم، يعني اش من مصداقية عنده؟ اش من تعامل عنده؟ اش من، فهمتي؟ بغض النظر، بعض المرات كتعطي الانسان اكثر من الحجم ديالو لا هضرتي عليه، ولكن بعض المرات كتوريه الحجم ديالو، لا لا لا، غير هو بحال كتضيع عليه الوقت وصافي. كنت قلت ليهم ندخلوا المعقول دابا، هو الموضوع ديال الخدمه، الموضوع ديال الخدمة ولا الموضوع ديال ال Ausbildung. كاين بزاف ديال الدراري اما واسئلة ولاو كيجوني مؤخرا بزاف، ولا كيجيو بزاف، وصراحة ما كنقدرش نجاوب على كلشي. وبالمناسبه الدراري اللي ما كان accepter همش في فيسبوك، كاين بزاف ديال الدراري كي ajouter وني وما كان accepter همش. كان جا عندي واحد الدري هاد السيمانة هادي، كان شاف الفيديو ديال ال Anerkennungszuschuss وجا لعندي، هما جوج دراري جاو كيقلبوا عليا في المدينة اللي انا فيها، تلقاوني. المهم تلاقيت معاهم، جلسنا، درنا واحد الجليسه، ضحكنا شوية وداكشي، والدري ويقول لي، قال لي راه ajouter تك وما accepter تينيش، وبالحرف، راه يقدر يكون كيشوف ال live، بالحرف قلت ليه دابا انت اما غادي تقول هاد السيد هذا ما بغاش accepter ني حيت زعما اما متكبر او لا كي accepter غير البنات والدراري لا، او لا حيت كاين بزاف د les versions كيتقالوا. قلت لها انت تسنى، مشيت للبيرو هزيت ال portable وجيت، قلت لها انت وانا نحل، بقيت طالع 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 حتى ضرني صبعي. قلت هاد الناس كاملين كيتسناوني accepter هم، كاين اكثر من نقول لك 2000 ولا الله اعلم شحال من واحد، وبقيت طالع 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 ما سالاش داكشي حتى قال لي وحبس. قلت له دابا انت فين في هادو كاملين؟ وعاد زيد عليهم انه وصلت limite ديال الناس اللي خصني accepter، يعني راه ما عنديش كيفاش ندير، فهمتي؟ بس تنتمنى يزيدوا في العدد، واخا صراحة العدد واخا يتزاد زعما ما عندها حتى معنى يكون عندك 10000 صديق، 5000 راه بزاف، يلاه كنعرف فيهم شي 20 ولا 30. ولكن راه اللي ما accepter توش راه معنيتها انه راه ما عنديش فين، فهمتي؟ والله القسم الا بقيت طالع تقريبا اكثر من شي 2500 واحد كيتسنى. كتلقى بنادم من ما عرفت شحال من سيمانه، من 80 سيمانه هو كيتسنى ولا الله اعلم شحال. يعني ماشي مزيان ديال اني ما قدرتش ن accepter كم ولا شي حاجه، mais راه من ال capacité وصلنا limite، فهمتي؟ نقدروا نديروا شي تيليجرام ولا، ولكن ما كاينش الوقت باش تجاري داك الشيء والمسائل. كاين بزاف ديال الحويجات اللي خصهم زعما يداروا من غير هادشي هذا. دابا ال plan هو انا ما عارفش دابا شحال من واحد هنا من الناس اللي ناوي يجي، مثلا عنده ديبلوم باغي يجي خدمه، او لا باغي كيفكر يدير Ausbildung وعنده ديبلوم، او اللي كيفكر يدير Ausbildung وعنده غير الباك ولا niveau bac ولا niveau quatrième ولا ما عنده حتى niveau كاع. يعني كاين بزاف دراري، حيت كاين بزاف د المغالطات، كاين بزاف د المغالطات، وبنادم معذور لانه بعض المرات كتلقى المعلومة دايرة وهي غالطه في الاصل ديالها. بحال واحد الوقيته كانوا كيقول خص يكون عندك باك وديبلوم في Ausbildung، عيينا نبحوا وقراجتنا خرجوا باش نشرحوا لبنادم انه راه ما خصك لا باك لا ديبلوم، راه ما خصك والو، خصك غير ال cinquième د المغرب، شي top ديال ال top ديال ال Ausbildung اللي كاينه في الدنيا في هاد الالمان اللي نعتبروا الالمان هي الدنيا، خصك cinquième année. مخطا الى المشغل قال لك انا بغيت باك ولا bac plus 2 ولا bac plus 3 ولا بغيت شي حاجة وما كيقولهاش، كيقول كي باك. اما هو في الاصل قانونيا، يعني الا ناخذوا ال réglementierte Berufe، يعني المهن اللي باش هاد المعلومات تبقى عندك في دماغك، ما يجيش شي واحد يقول لك، فهمت، يقول لك لا ولا، يعني المهن اللي مؤطره قانونا بحال التمريض، بحال داكشي اللي عنده علاقة بالقانون، اي مهنة مؤطره قانونا، بحال الناس اللي باغيين يخدموا مع الدراري الصغار، ماشي يكون Erzieher ولا Erzieher، يعني يكون باغيين يخدموا في التعليم، واخا التعليم صراحة هذا موضوع بوحدو ما دخلش في Ausbildung. يعني هادو خاص يكون عنده cinquième. قانونيا cinquième، يعني يكون عنده ال Realschulabschluss. هاد ال Realschulabschluss عندك الحق انك دير به Ausbildung، كتدفع الاعتراف بديك الولاية باش نطرقوا مع هذه المساله. ما بقاش يجي بنادم يقول لك لا خصك ديبلوم، لا لا ما كانش عندك ديبلوم خصك باك وديبلوم وداكشي. هادشي هذا تخربيق، ما كاينش. كما قلت لك، الا المشغل طلبوا، ويقدر في اغلب الاحوال الا درتي الاعتراف وعطيتيه داكشي اللي باغي وعطيتيه ال Realschulabschluss. داكشي علاش كنصح دائما الدراري، كنقول لهم تبغي تدفع باك ويكون عندك باك ادبي، ما تجيبش غير relevé de notes ديال الباك، جيب relevé de notes ديال ال sixième وال cinquième، وال cinquième هي اللي غيبازيو عليها. علاش؟ لانه بزاف ديال الدراري ما كيعرفوش الطريقة ديال l'Anerkennung. دابا انا ما كنهضرش، ملي كنقول l'Anerkennung ولا ملي كنقول Anerkennungszuschuss ولا شي حاجه، راه ماشي قريت عليها ولا شي حاجه، راه تقريبا مده وانا خدام في ال éco، يعني كنقول شي حاجة اللي ما نقولش expert فيها، ولكن شي حاجة من l'expertise ديالي، يعني شي حاجة كنفهم فيها، فهمتي؟ يعني ما عنديش غير المغاربه، ما عنديش غير المغاربة كدبلومات، المدارس ديالهم، les diplômes ديالهم وداكشي، من العالم كله، العالم كله. خدمت مع الشناوه، مع التواركه، مع يعني الا سولتيني على les systèmes حتى ديال الدول مثلا، شنو كيخدموا، شنو كيحتاجوا، بحال دابا تركيا والمسائل، يعني اي دوله، اي دولة تكتب دابا، اي دوله، ما كان زعما ماشي غنديروها كاختبار، ولكن كاين اختلاف، ماشي داكشي اللي كيسرع على المغرب كيسرع على دول اخرى. داكشي علاش ملي كنحط شي annonce مثلا ديال l'Anerkennung كنقول انه فين ما كنتي واخد ديبلوم في اي دولة في العالم، يعني باختلاف، يعني ماشي بحال بحال، راه كاين اختلافات. مثلا دابا شي دول كتلقى مثلا ملي كتبغي ت bewerben ولا شي حاجة كيخصهم واحد ال document كيكون extra، كيكون extra، بحال الشينوا، بحال الاخر، بحال فيتنام، لا الشينوا، بحال الهند. كتلقى مثلا الناس اللي واخدين باك مثلا في تركيا خصهم واحد الحاجة كتسمى E-Devlet، ما عرفتش واش نطقتها صحيحه ولا لا. هذا كيكون واحد ال programme اللي بحال كيدوزو واحد ال concours عاد باش كيدخلوا الجامعات وكيقادوا مسائل، كيخص يكون عندهم واحد اللعيبة اللي ضروري واخا يكون عنده باك. المغرب ما عندهمش هذه المساله، تونس مثلا ما عندهمش Studienkolleg، كيدخلوا نيشان. هادشي كامل ملي كدوزو انت كتولي عارفو، يعني مغربي ولا اي واحد من اي دولة بغى يدير l'Anerkennung ولا كتقدر تعاونو. يعني ماشي كتاخذ واحد المعلومة وكتجي وكتخدم بها وتبقى خدام بها مع عباد الله وكتقول هادي هادي وتبقى تشير. حيت عاوتاني كاين واحد النقطة مهمة وهي انه الدراري مثلا كيصحاب لي l'Anerkennung هي تعمر الاوراق. هاد النقطة هادي ديما كنهضر عليها، راه التعمار ديال الاوراق هي تصيفط الاوراق، راه تصيفط الاوراق وداكشي. كتلقى دابا fermier في المغرب ضرب 16 عام، عنده 8 سنين د l'expérience، عنده 5 سنين د l'expérience، وكتجيه الاعتراف جزئي وكيعطيوه قلاله ديال المسائل خصو يعاود. علاش؟ علاش؟ ماشي حيت ديك l'expérience اللي دوز ضعيفه، ماشي حيت التعمار ما كانش هو هذاك، ولا حيت غير صيفطو قال هما راه غيصحوا. هما كيشوف لك ال Antrag شنو محطوط فيه، كيبازي عليه وكيعطيك. ولا ما كنتيش معمرو مزيان هزك الماء. يعني ما غاديش يقول لك هو لا بلاتي راه هو كتب لي هنا، ولكن هو راه عنده واحد l'expérience هنايا وعنده ودار ودار ودار، ولكن علاش ما كتبش هاد les tâches؟ ما كيشوفش لك هادشي، ما كيقراش لك داكشي، ما كيشوف هو ال Antrag شنو معمر فيه وكيتاكد من المعلومات، يعني ال Nachweis ديال كل حاجه، صافي كيدوز. يعني الحاجة اللي ما كايناش في ال Antrag ما صافي ما يوصلش ليها هو. وهنا كيعطيك، يعني خصك التعمار، التعمار. انا ندوي عليك بشكل شخصي انا، الدراري اللي كيكون عندهم مثلا ال reglementierter Beruf بحال الفرامليه، مازال الاطباء ماشي التعمار ديالهم ماشي معقد بزاف، mais ال processus ديالهم اللي معقد، من الفرامليه والمسائل وداكشي كامل اللي كيكونوا في ال reglementierter Beruf. والله الا Antrag بعض المرات كياخذ لي سيمانه، سيمانه، ماشي سيمانه وانا جالس عليه، mais سيمانه وانا كن vérifier، نحط هادي وتحط هادي وتعاود هادي وتقاد هادي، لانه خص بعض المرات كدير بحال كتشد tâche وكتردها كاملة في واحد الكلمة ولا جوج كلمات اللي كيعبروا عليها، لان ما كاينش l'espace في ال Antrag باش تعمرها. وهنا كتبقى غادي مع هادشي، وهادشي مهم، هادشي مهم، لانه تقدر تهضر مع اي واحد دابا يقول لك وعمرها لراسك. اه عمرها لراسك، راه اي حاجة ممكن ديرها لراسك، فهمتي؟ اي حاجة في الدنيا ممكن ديرها لراسك، mais راه ماشي اي حاجة درتيها لراسك تتعتبر صحيحه، وماشي اي حاجة درتيها لراسك راك كتكون انت زعما ربحتي فيها الوقت والفلوس ولا لا. كاين شي حوايج ما خصكش ديرهم راسك، ما خصكش ديرهم راسك نهائيا، لان وحتى ملي تبغي ديرهم ما تجيش وديرهم مع تجي وديرهم وصافي. دائما سول، سول، ولو فيا انا يجي يقول لك شي واحد مثلا سير سول اخويا، خلينا نبقى نمدح لك في راسي حتى لغدا يوم القيامه. سير سول الناس، هذاك السيد واش معقول، واش خدمتي معاه، واش كذا، واش هادي، واش كذا، واش كيعطيك وقت، واش. قال لك لا، هرب اهرب، ما تفكرش جوج مرات. قال لك اه، ديك الساعة سولو على المسائل اللي انت باغيها. وهذا هو المهم، لان بزاف ديال الدراري كيجي يبقى يبان ليه شي واحد مثلا في commentaire ولا كيجي كيدخلو كيصيفط ليه privé، كيبقى عليه بالهضره، ملي كيجي يشوف كيلقاه قاصد على واحد وجوج وثلاثة واربعة وخمسة. خصك ديما تسول، ما عمرك تسرع، ما عمرك تقول ندير حاجه. المهم باش نرجع للمسالة ديال الخدمة والمسالة ديال Ausbildung. كاين واحد القاعدة عندي انا في دماغي وانا مامن بها. اي واحد فيكم عنده diplôme l'ISTA، privé، accrédité par l'État، هذا ما يفكر جوج مرات، يحاول يدير الاعتراف الدبلوم ديالو ويقلب على خدمه، و parallèle يقلب على Ausbildung. يعني بحال قلتي ال Hauptziel ديالو ولا الهدف الرئيسي ديالو يكون هو الخدمه. علاش؟ لان الدراري ما كيتيقوش في راسهم. كنت قلتها في عشرات اللايفات هاد المساله. راه ملي كتجي Ausbildung غادي دير دوك les tâches ديال الخدمه، الفرق اللي غيكون في ال salaire. يعني ما تخيلش انك الا جيتي خدمة تشك في القدرات ديالك، تشك في الطريقة انت باش خدام، تقول راه لا ما فاهم والو، الدبلوم ما عنديش. راه داكشي ملي كتقرا خاصك تفهم هاد المساله، وهاد المسالة ما كيفهموهاش 99% ديال البشر. لا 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 لا, لا، لا، لا. ونقدر نقول لك فاصلة تسعود، فهمت؟ ما كيفهموش هاد المساله. راه ملي كتقرا داكشي اللي كتقرا عمرك ما كتلقاه في ارض الواقع في الخدمه، عمرك ما كتلقاه. ملي كتقرا شنو كيطرا؟ ملي كتقرا بحال قلتي كتجاوز الناس العاديين في هذاك ال domaine اللي انت كتقرا فيه. ماشي كتجاوزهم زعما بالانا، ب l'ego ديالك، لا، كتجاوزهم غير بالمعرفة في هذاك ال domaine. ملي كتدخل انت لل Betrieb ولا المؤسسة ولا البلاصة اللي غتخدم فيها، كتكون عندك القدرة انك تحل لهم دوك المشاكل ديالهم، لانك واصل لواحد ال niveau اللي déjà تعاملتي مع شي حويجات اللي عندهم علاقة بداك ال domaine. صافي، يعني شنو غيجي؟ بحال شي mystery box ولا اش كيسميوها كاع، بحال واحد يعني كتقد عليه، غتكون compétent، غتقد عليه، واخا تكون غير فهمتي ناجحة ب starter في l'ISTA هاكشي، ولكن تكون زعما ماشي ما سامعش على الدبلوم ولا ما قرا شريتيه، ولا تكون كتمشي كتقرا، كتراجع، كدوز امتحانات كذا، غادي تدفع الاعتراف، غتجي غتخدم وما غاديش تندم، والله ما تندم. لانه ملي غتجي وغتكتشف ان الشركة راه ماشي في عالم، ماشي في شي زحل ولا بشر كيخدموا، ال niveau ديالك احسن منهم، غير هو حنا شوية كيكون فينا العكاز والمسائل. يعني تقدر تافونسي في الخدمة معاهم. يعني ماشي تجي وتبدا Ausbildung وتقول نمشي ندير الاعتراف وكذا، وهادشي اللي كندير انا كنقول لك، فهمتي؟ انت وشطارتك، خصي اللغة تكون مزيانه نسبيا. حتى واحد ما كيجيب اللغة واعره، كتجي اللغة مزيانه، كتفهم وكذا، وكتخشي راسك وكتضرب عام، والشركة قادرة تصبر عليك. حيت بزاف ديال الناس عندهم واحد المشكل في ال Probezeit ولا في ال période d'essai، كيعتقد ان الشركة خاصو يوريها انه واعر، وفي هذيك ال période ديال 6 شهور يبان لهم واعر غيشدوه. لا، في ديك 6 شهور ما خصكش تبان واعر، خاص يبانو فيك شي حويجات كنت كاتبهم في ال CV اللي ما عندهمش علاقة ب les compétences ديالك، ما عندهم علاقة بال soft skills ديالك. بمعنى انه ملي كتكون انت في ال société كتخصك تبان انك ملي ما كتفهمش كتمشي تسول وكتوقف على بنادم، ماشي في اي وقيته، mais كتختار وقيتات مزيانين كتمشي كتسول على راسك. كيخصك مثلا ملي تعطاك شي tâche ما تمشيش تبقى واقف وكتقول لي كندير لهاديك، كتمشي دير مجهود، كدير مجهود لراسك، كتعرف تخرجها لراسك، تخدمها لراسك. وملي كتوحل في شي étape كتجي كتقول لي راه درت هادي وهادي وهادي وحلت غير في هادي، كيفاش ندير لها؟ صافي صافي، خليني نكمل راسي. كيقولوا راه autonome، راه نقدروا نعولوا عليه. كتجي في الوقت، كتمشي في الوقت، كتكون concentré في الخدمه، يعني كتعطي واحد المجهود. هنا هادشي اللي مطلوب منك في période d'essai. période d'essai ما عمر شي واحد جراو عليه لانه قال له ليه مثلا اه لا لا اسمح لينا، اكتشفنا انه انت واحد الانسان دائما كيقول لي ما كتجيش في الوقت، كتغيب بزاف، ما كتفاهمش مع الخدامه، ما كتهضرش معاهم، ما عندكش واحد l'esprit d'équipe. وهادشي كامل ما داخلش في زعما داخله في دوك العلاقات الاجتماعية ديالك ولا شي حاجه. سولوا الدراري، من غير هذوك اللي كيقول لك جراو عليا ما درت لهم والو حتى شي سبب، اما ما كيبغيش يقول، اما هو بصح ما عارفش. وبعض المرات ما كيجرحوكش، ما يقولش لك هو مثلا، ماشي بعض المرات، professionnellement خصيش يجرحك، حتى واحد ما عنده الحق يجرحك، واخا تكون خدام معاه ما عرفت شنو. يعني ما كيجي كيقول لك يمشي بحالو، فهمتي؟ نقولوا ليه كذا كذا، يمشي بحالو، ولا ما بقاوش عندنا الفلوس، ولا راه غنسدو، ولا شي حاجة وما بقاش عندنا باش نخلصوا. كيقول لك شي سبب اللي هو externe وكتمشي انت فرحان وكتمشي، ولكن خاصك تخدم على هذه المسائل. بعض المرات كيكون هذاك السبب بصح، ولكن اغلبية كيكون غير باش يلقى شي compromis معاك ويصيفطك بلا ما يبقى يناقش معاك بزاف ويشرح لك. يعني هاد اللعيبات ضروريين. يعني الا جيتي عندك ديبلوم دير ليه الاعتراف، تخدم به على حسابي، اي زعم هي زعم ما خاسر والو، تكون هي اللغة ديالك مزيانه وتكون انت اللي مدوز داكشي كامل اللي جيتي فيه في الطريق، وتبدا وتبين لهم غير هادشي اللي قلت لك، راه ماشي بزاف، تمشي في الوقت وتخرج في الوقت، تسول وتحاول تكون autonome، تقاد المسائل ديالك وتمشي للحاجة اللي ما فهمتيهاش. والحاجة الثالثة هو انه ما ديرش شي لعيبة extra من دماغك، فهمتي؟ ملي كنقول ما ديرش شي حاجة extra من دماغك، ماشي ما تجتهدش بزاف، ما تحاولش مثلا تدخل راسك مع les collègues بزاف في شي حوايج، بقى professionnel، فهمتي؟ ما تمشيش توصل الهضره، ما تمشيش، تحية الناس كيوصلوا الهضره، حيت كاين اللي سبحان الله في دمو هذا. شي مرة نهضر عليهم. راه داير واحد الفيديو صغيور عندي، ما عرفتش شي نهار نقدر نحطو ولا. داك النوع اللي كيوصل الهضرة واللي كيبرقاق واللي ما فهمتش، كتلقى moustache وقداش وعنده ثلاثة ديال الاولاد ولا عنده واحد الترينكه ديال الدراري وبرقاق، المهنة ديالو برقاق في الحياه، برقاق، فهمتي، برقاق. وما عارفش دابا ال plan هو انه ما عارفش ان كلشي عايق به انه برقاق، هو بوحدو اللي عند بالو انه بوحدو عارف راسو هو كيبرقق، ولكن الشوف اللي كيشوفوا فيه الناس ما كيحللهاش انه راه كيقولوا راه هو، فهمتي، كي عند بالو مطور، حتى واحد ما راد ليه البال، ولكن راه هو الوحيد اللي ما عارفش ان راه كلشي عارف، اما كلشي عارف انه برقاق. وهذا النوع هذا ما كيعيش مزيان، يا ربما يعيش مزيان في ال niveau ديال داك المستوى الضيق، ولكن ما فهمتش. لا moustache لا، اوبا حمزة لا ما كندويش عليك، كندويش على ال moustache، كندوي على البرقاق، فهمتي. ال plan الثاني، الا ما كانش عندك ديبلوم، ما كانش عندك ديبلوم وكنتي واحد الانسان طموح، شنو ما كان عمرك، لان هذه النقطة هذه في هاد اليومين هذه ناقشتها بزاف. هاد اليومين بالضبط كيجي عندك بنادم كيقول لك عندي 33، عندي 35، عندي 38، عندي 40، واش واخا نقول لك لا خصك تبدا، وما عمرني نقول لك لا، لانه متاكد انه الا درتي راسك في الحاجة، قريتي اللغة وتوكلتي على الله، راه غتجيك contrat وغيجيوك المسائل ديالك. يعني الا ما عندكش ديبلوم، عندك غير الباك ولا niveau bac ولا quatrième ولا، توكل على الله، قرا اللغة وبدا تدفع، وبدا تدفع، غير هو توكل، بدا. ومني كنقول توكل على الله ماشي تضرب شهر ديال المانيا وبدا تقلب على contrat، لا، كون réaliste، كون واحد الانسان واقعي، خدام على اللغة تتولي كتفهم وكتهضر، ولا هضر معاك بنادم، ولا سمعتي شي texte، تفرجتي في شي فيلم، قاديتي شي امور، ديك الساعة توكل على الله، بدات تدفع، بدات تقاد، بدات تعيط، بدات تسول، تتيسر لك الامور. هذا كندوي على واحد ما عندوش ديبلوم. وهاد المسائل هادو اللي كنقول لك راه بزاف ديال الدراري ما كيزعموش عليهم، وبزاف ديال الدراري كيبقى متردد، شي كاع هذاك اللي كيبقى يفكر واش تصدق واش ما تصدقش، واش نديرها واش ما نديرهاش. راه عندك جوج ديال الاختيارات، يا ديرها يا ديرها، سالينا، كاينش اختيار، يا غديرها يا غديرها. الا بقيتي كتفكر بزاف ما غديرهاش، ولا ما درتيهاش راه شي ما درتي، غتضرب سنوات وغتبقى تعاود لولادك واحد النهار كنت غنمشي وراه ما درتش راسي، وشو هذاك بحال اللي كيبقى يقول لك شي واحد هذاك راه قرا معايا، وهذا كيبان في التلفازه، والله الا قرا معاك، ولكن هو دار وانت شنو درتي؟ ما درتي والو. يعني ماشي اهانه، ولكن راه اختيار، يعني انت كتختار، يعني راه جيتي لالمان ولا ما جيتيش راه ما غيتبدل والو، زعما في الملك ديال الدنيا، فهمتي. ربما في الحياة الشخصية تقدر تبدل شي حاجة، وانت كتختار واش تكون مع الناس اللي كاينين هنا او لا تبقى انت فين كاين انت. لحد الان بالتجربة ما كاينش شي واحد دار مجهود وصل لواحد المستوى ما جاش. جبد ليا واحد، خليني من هذاك اللي كيجي كيقول لك انا عندي ال TELK B2 وانا عندي كذا وكنصيفط غير l'AIDR وكذا وهادي، كنهضرش على هادو، كنهضرش على واحد كيدفع وكتجي l'AIDR وال niveau ما نقولش باش ما نكون حقاني، ما نقولش ال niveau ديالو عيان، هذا مازال ما جاتوش الفرصة، ولكن الا كان عنده المثابرة والصبر غادي تجي كما جاتنا حنا، كما جات الناس اخرين. ما كاينش شي واحد وصل لواحد المستوى مزيان في اللغة، يعني B2 plus وطالع وما جاش، ما عدا الا ما بغاش هو، او لا خرجت ليه فيزا وتخلع ورجع للور، وهذه كطرا بزاف الناس، او لا بقى كيقول شنو غندير وكذا، او لا جا وما عجبوش الحال ورجع. ولكن تقول لي شي واحد ما جاش، ما بغاش، الا ما بغاش، او لا وقف في نص الطريق، او لا. وهذا الشيء زعما كنقولوا، يعني الا كان شي واحد هنا ضرب الطريق ودار مجهود وما وصلش، يعني راه فهمتي. والطريق عاوتاني راه ماشي ديال 6 شهور ديال عام، راه خصك دير فيها واحد المجهود، خصك فيها surtout الناس د Ausbildung. الناس د Ausbildung راه ماشي بحال الناس د القراية، لان القراية مثلا جاب B1 ولا B2 راه كي avancer في اللغة وكيبقى مستانس بها، كيمشي لل cours، كيمشي. Ausbildung راه خصك تجي واجد لغويا، خليني من الهضرة. دابا انا شوف الا كان الدور ديالي انا نجلس هنا، والانا ما كنقولهاش زعما كنقول نجلس هنا راه باش نوريك شي حوايج اللي خصك توعى بهم. راه انا عارف ان 1% اللي غيدير، وربما نقدر نقول لك 3% من الناس اللي غيسمعوني، 1% منهم اللي غيدير هادشي اللي كنقول. يعني شوف شحال من واحد في الألف ولا في 100,000، فهمت؟ يعني ملي كنقول لك واحد الحاجة راه ما باغيكش تجي وتبقى جالس، ما باغيكش تجي وتبقى عاد تفكر واش تبدا وشنو دير. وهادشي اللي كيطرا بزاف الناس، باغيك تجي وتبدا ت lancer صافي، ما عندك ما تضيع في الوقت. غتجي غتبدا في الشركة تضرب 3 سنين série Ausbildung، او لا تبدا خدمة تضرب 6 شهور 7 شهور، تضرب العام الثاني تبدل الخدمة، تزادك ال salaire، تمشي مزيان، فهمتي؟ تكون احسن مني. يعني ماشي يعني ملي كنقول لك شي حاجة راه انا فهمتي، انت حكم دماغك، حكم الدماغ ديالك وتوكل على الله، زعما ماشي. ولكن هادشي كنقول لك راه مهم. حيت بزاف د الناس كيعتبر T0 هي اللحظة اللي غيوصل فيها. ال T0 هي اللحظة اللي حطيتي فيها رجلك في ال centre، يعني من تما وال compte كيبدا. بحال اللي كنقول ديما، كيجي واحد كيقول لك انايا الحلم ديالي نمشي لالمان، ملي كتجي تسولي تيقول لك من 2019 وانا تنقرا اللغه، تقول لي شنو ال niveau ديالك؟ تيقول لك راه سقطت في ال B1 ومازال كندوز فيه. هنا ما كنبقاوش نهضروا على حلم، يعني كنهضروا على شي حاجة اخرى، شي تخربيقه. ما يمكنش انا الحلم حلم، انا كنحلم نشري سبرديله مثلا، كتبقى راسك تجمع عليها، واحد النهار توصل لل montant ديالك تمشي تشريها، ولا الا خرج لك شي اكراه ولا كتصرفو كتمشي تعاود دير. ولكن ما يمكنش انت حلم كدوي فيه 5 سنين باقي في B1، ما يمكنش. هنا ما كنهضروش على حلم، يعني يكون واقعي، فهمتي؟ كتهضر على الحلم، اللي كيدوي على حلم عوض 6 شهور كياخذ B1 في 4 شهور، عوض عام كيولي يدوي niveau B2، كيف عام كيولي يدوي niveau C2، يعني فهمتي؟ كيولي مهووس، مهووس بدرجة مزيانه، مهووس علميا ماشي مهووس مرضيا، فهمتي؟ يعني هاد المسائل هادو مهم الواحد خصو ياخذهم بعين الاعتبار، لان كاين شي مغالطات كيدوزو في les groupes اللي كيضروني، ولكن ما نقدرش نجاوب على كلشي، sinon كتدخل في مشاحنات مع الناس. ما يمكنش نبقى ندوي انا في groupe ونقول لبنادم لا انت راه كتخربق، ولا كيفاش كيقول لك مثلا وما بغاتناش الطريق وما كاين لايدا وما كاين غير refus، ما كاين واحد مجموعة كبيرة كيترفض ليه، وفهمتي؟ بحال اللي كيقول لك ان شجرة ملي كطيح في الغابة كدير الصداع اكثر من الشجرة اللي تينوض. يعني الشجرة في 100,000 شجرة ملي كطيح كدير الصداع، ولكن هذوك الشجيرات اللي كيكبروا ما كنردوش لهم حنا البال، ما كتسمعوهمش، كيكبروا في صمت، ولكن راه كيكبروا. كاين واحد الغابة كتزاد، يعني هذوك الشجر هما دوك الناس كتخرج لهم الفيزا، داك اللي كيطيح هو داك اللي كترفض ليه. ولكن الناس من طبعهم لانه كيخافوا من نفس التجربه، زعما ماشي انا كنت واحد الوقيته، فهمتي؟ راه كنت كنقول واش كيكون داك الخوف، وكيكون وشحال من حاجة كنهضر عليها حيت عشتها، شحال من حاجة كنفهمها لان كنحط راسي في بلاصتك، فهمتي؟ يعني ماشي، ولكن هادشي مهم تعرفو، مهم تخرج من الصندوق، مهم تفكر بطريقة مغايره، لانه ما يمكنش نطلع هنا ونقول لك ندغدغ لك المشاعر ونمشي. نعطيك motivation، نعطيك ونخليك تفكر من واحد ال perspective واحد اخر وتشوف الامور بطريقة مغايرة باش تعيش حياة مزيانه. انا ما بغيتكش تجي تقول لي شكرا دابا، بغيت من هنا 10 سنين نتلاقى معاك تكون مزيان، امورك مزيانه. كنفرح ملي كنشوف شي واحد احسن مني، وقسما بالله العظيم الا كنفرح ملي كنشوف شي واحد احسن مني. زعما ملي كنشوفو احسن مني راه كيعطيني رغبة في انني انا نطور من راسي، ولكن في نفس الوقت كنقول راه مزيان، راه مزيان، فهمتي؟ وهادشي اللي كيخلي بعض المرات تنكون غادي في الطريق ولا شي حاجه، بامكان الناس يشوفوني كنحس براسي كنعطي شي حاجة من خاطري، بامكانه يشوفني ويدوز، ولكن كيجي كيوقف عليا كيقول لي واش عرفتيني وكذا. وهاد القضية نقدر ما نديرهاش، انا ما عنديش داك الجرأة انني نمشي نوقف على شي حد ونهضر معاه ولا شي حاجه، ولكن الناس كيجي كتفرح، كتقول شو كتبقى تفكر فيها، كتقول راه كان بامكانه يدوز inaperçu من حدايا، ما نشوفوش كاع، ما نعرفوش، واخا كاع ما يشوفش فيا ما يبقاش فيا الحال، ما كنعرفوش، ولكن كياخذ من وقته وكيجي كيقول شكرا كذا، كتفرح، كتحس بواحد ان راك كدير واحد الحاجه، فهمتي؟ ديك الحاجة بغض النظر ما فيها لا statut لا والو، ولكن كتكون مزيان. دابا هاد ال plan هذا كنتمنى ان الدراري ياخذوه بعين الاعتبار. كاين ال plan الثاني هو الناس ديال الخدمه. دابا هضرت على الناس اللي diplômés وما زاعمينش يجيو خدمه، حاول تجي خدمه، دير الاحتراف وجي خدمه. الناس اللي ما عندهمش ديبلوم، تجي دير تكوين شحال ما كان في عمرك، زعم قرا، قاد مسائلك، شي حتى اللغة اللي قريتيها وما جيتيش بها تقدر تمشي تخدم بها في centre d'appel. وانا كنكررها، راه ما غتجيش غير اللي ما بغيتيش. زعما الا بغيتي راه ان شاء الله تجي، الا ما جيتيش كاين des alternatives، الواحد يقدر يلقى بزاف ديال الحويجات، فهمت؟ دابا الناس ديال الخدمه فيهم جوج النواع. كاين واحد النوع كتلقى عنده profil واعر مغيز ولكن ما عندوش اللغه، وهادو كاين بزاف بزاف، كتلقاه vraiment كتقول هذا ال profil هذا طق، من غير الناس ال IT ما كتكونش اللغة يقدر يخدم ب l'anglais وداكشي، mais كاين des profils في ال technique، profil في des domaines اللي واعرين ولكن ما عندوش اللغه. هادو ما عندك ما تقول لي، فهمتي؟ خصو يقرا اللغة وخصو كذا وخصو، ولكن خاصو يقرا اللغه، لانه الا كان profil واعر وما قاريش اللغه، اما غتقبل به شي شركة اللي هي multinationale واللي مزيانه، ولكن انت ما جيش لالمان، وهذه كنقولها للدراري كاملين، ما كتجيش لالمان باش تعيش في شركة انت ما غتنعسش فيها وتفيق فيها، ولا غتعيش في واحد المجتمع اخر. تقدر تخدم موبيل، تقدر تخدم زعما من الدار اللي كيسموها home office، ولكن في القانون الالماني ما كاينش حاجة سميتها home office، كاين موبيل، كتخدم من الدار. ماشي في القانون الالماني، زعما في قانون الشغل ما كاينش بحال المفهوم ديال home office، لانه كيدخلوا بزاف الاعتبارات، منها ال local، منها بزاف الحوايج من الناحية القانونيه. ولكن كاين شي حاجة سميتها موبيل، يعني كتخدم متنقل، ومن بين هذا المتنقل كيدخلوا لك الدار، ممكن انك تخدم فيها. هنا راه كتمشي عند الطبيب. يعني خصك منين دابا تخيل معايا ملي كتكون كدويها ب l'anglais ولا ب français ولا، خاصك تقلب على طبيب كيدوي باللغة اللي انت كدوي بها. يعني ما كيبقاوش كاع الاطباء متاحين، كيولي انتقائي داكشي. كتمشي لل supermarché، الا هضر معاك ولا شي حاجة تقدر تحرج، ما تفهمش. يقدر موظف، واغلبيه في الالمان ماشي بحال هولندا، ماشي ما كيدويوش ب l'anglais، فهمتي؟ يعني كيدويو بالالمانيه وما غاديش يهضر معاك بشي لغة واحدة اخرى، وغتلقى راسك محرج، فهمتي؟ يعني اللهم الواحد حيد عليه، surtout كان خدام في المغرب مزيان او لا عنده الامكانيات، ولا يقدر يمشي يدير centre مزيان، يقلب على prof مزيان، يتوكل على الله وياخذ ديال ال niveau ديالو ويدير l'Anerkennung ديالو ولا Zeugnisbewertung ويقاد المسائل ديالو ويجي واجد، ما يضيعش. لانه une fois يحط رجلو، كانت عنده اللغة مزيانه ولا غي avancer، الا كانت la compétence ت avancer، بغض النظر زعما كتباك صاحبي ولا حق هذا جاي من على برا مزيان، اجي هذا قديم معنا في الشركة ولا عندك compétence توصل، سالينا. هادي زعما خصك غير تكون vraiment compétent، فهمتي؟ ولا خوا شي poste، ولا انا عندي دراري صحابي زعما اللي، فهمتي، ما نهضرش على راسي ولا كان يعني اللي بنادم كان خصو يطلع ما يطلع بنقز، فهمتي؟ يعني ولا الشاف ديال الشاف ديالو، يعني بهاد المعاني هادو. يعني الواحد ديما يعرف شنو الحويجات اللي ناقصين ويخدم عليهم باش ملي يجي يبدا بدي مزيانه، تمشي الامور ديالو مزيانه. الحاجة الثانية اللي يقدروا يديروها الناس ديال الخدمه، الا ما فكروش انهم يجيو خدمة وبهذاك الدبلوم وتكون اللغة ديالهم مزيانه، و surtout الا كانوا des profils مزيانين، هاد les profils مزيانين اللي عندهم اللغة شوية ما بين وبين ايميك ايميك، يقدر يجي قرايه الا كانوا عندي les moyens باش يجي قرايه ولا شي حد يضمنه ولا شي حاجة مزيان. فكرة واعرة انه يجي قرايه، ملي كنقول فكرة واعرة ك option، ماشي ك Hauptziel، ماشي كهدف رئيسي ولا كشي حاجة اللي تخدم عليها، ماشي حاجة اللي غتكون périphérique، فهمتي؟ غتقول غنمشي قرايه، غتجي قرايه، غتبدا قرايه، غتقاد الامور ديالك، en même temps كتقرا تقدر تدفع ت postuler، اللغة ديالك كتزيد. خديتي الدبلوم ديالك، ما خديتيش، فراه شي حاجة مزيان، زعما هي لقيتي خدمة مزيان، خديتي الدبلوم ديالك مزيان. وحتى من الناحية ديال القانون ديال الهجرة والاقامة وداكشي، راه كنقول بعض المرات انه الدراري الا قراو في الالمان مزيان ملي كيكون عندك un diplôme، ولكن واخا منين تجي directement خدمة راه نفس الحاجه. لانه ملي كتقرا في المانيا مثلا، ملي كتبغي تدفع الاقامة الدائمة ولا ملي كتبغي تدفع الجنسية ولا، كيخصك ديبلوم مثلا الماني وكيخصك واحد المدة معينه. هذيك المدة المعينة بالدبلوم الماني راه هي نفس المدة اللي غادي يضرب واحد جاي من على برا. بحال دابا نعطيكم مثال باش تفهموا، مثال من الواقع. ملي كيجي واحد من على برا وكياخذ ال Paragraph مثلا 18 b ولا 18 b، كيخصو يخدم 4 سنين، يخدم 4 سنين مع المشغل، عاد مثلا عنده الحق ي beantragen ولا يدير الاقامة الدائمة مثلا. في حين ان واحد خدم، قرا في الالمان وخدم، عنده غير عامين. ولكن ملي كنقولوا عامين راه هذاك ما جاش نيشان من ال Ausland، راه جا من الالمان، كان هنا. يعني داك الماستر اللي دار ولا ديك القراية اللي دار خدات منه على الاقل عامين او 3 سنين ولا 3 سنين ونص ولا اكثر. يعني خدا قرا واحد 3 سنين ولا 3 سنين ونص باش خدا ال licence، او لا قرا واحد العامين باش خدا الماستر ديالو. يعني هاد العامين كتحسب ليه، وكنزيدو على عامين الخدمة 4 سنين، راه هي ما هي، فهمتي؟ في زيت وقليه، زعما راه نفس المدة كيديروا بجوج. يعني soit جيتي خدمة راه ما كيفوتك والو، خاصك غير تجي وتبدا وتمشي امورك مزيان. soit جيتي قرايه ومن بعد قلبتي خدمة حتى هي مزيان. soit جيتي قرايه ولقيتي خدمة وقلبتي حتى هي مزيان، فهمتي؟ يعني في جميع الاحوال، soit جيتي قرايه وقلبتي ديك الساعة مزيان، soit جيتي قرايه وكملتي الدبلوم ديالك وعاد خدمتي حتى هي مزيان. وعاوتاني ملي كيكون عندك الدبلوم كتكون الامور مزيانه وضابط شي حويجات وكذا على حسب ال domaine اللي انت فيه، تكون بخير. يعني دابا الاختيار عندك انت شنو اللي تجيبيه. انا الا عطيتك ترتيب اولويه، دابا ما غنهضرش لك على les options اللي كاينين، ترتيب اولوية انه الا كان عندك un diplôme دير ليه الاعتراف، تجي خدمه، شنو ما كان ال domaine ديالك. بطبيعة الحال هنا غنستني واحد الحاجه، غنستني واحد النوع ديال الدراري اللي مثلا، وهذا ماشي تنقيس منهم، بالعكس بالعكس، والله ما تنقيس منهم، ولكن انا كندوي على الدبلوم مثلا ديال le FPPT، ديال l'STA، soit technicien، soit qualif، soit technicien spécialisé، عندك ديبلوم استغلو، قرا اللغة وتوكل على الله. راه كاينين دابا دراري، باش نحطكم بين قوسين، وهادشي زعما راه كناخذو من الواقع، كاينين دابا دراري اللي ضربوا مثلا 15 20 عام ديال l'expérience في المغرب، وكتلقاك tôlier ولا ميكانيك ولا وضارب، فهمتي؟ تعطيه الموطوري ها كيسمعوك كيقول لك اش فيه، ولكن حيت ما عندوش ديبلوم مسكين ما يقدرش يجي، خصو يجي يعاود Ausbildung. كيقول لك لا انا حريفي. انت حريفي في الوراق؟ لا، في الوراق انت ماشي حريفي، انت في الوراق انسان بحال واحد اي واحد. ولا كيجيب لك شي formation، حتى هاد النقطة راه خصني نهضر عليها، حيت كاين واحد النوع ديال les formations كيخلصوهم الدراري وعند بالو راه داير شي حاجه، ملي كيبغي يخرج يلقى ديك formation ما صالح لوالو، فهمتي؟ والو والو والو، ربما كان داك المداد اللي فيها ما صالح حتى شي حاجه، فهمتي؟ يعني خص تعرف اش من نوع des formations. يعني هنا كنوليو نهضروا على واحد qualif مزيان، على واحد technicien مزيان، على واحد technicien spécialisé. ما تحقرش، حنا في المغرب كنحقروا شي حويجات، ولكن ما خصكش تحقرهم، غير هو خصك ملي ديرهم تعرف منين. تخشي راسك باش تقراهم، ماشي تبقى غير تضيع الوقت وتتسنى هذا يكاشي لك وهادي يدير لك stage وتمشي تعصر وتمشي كان، فهمت؟ كاين النوع الثاني، هما الناس ديال l'EST، الناس ديال ال BTS، الناس ديال ال domaine technique en général، soit bac plus 2، soit bac plus 3، soit bac plus 5، هادو تكنيك، ياك؟ اولا ال domaine ديال مثلا ديال ال santé، مثلا الناس ديال spé، الناس ديال اللي كيقراو privé، مثلا التمريض ولا شنو، بغض النظر على l'option اللي دايرين، ولا الاطباء ولا شي حاجه. يعني هادو حتى هما كنهضر عليهم. النوع اللي نقدر نستثني من هذا هو الناس اللي كتلقاه مثلا عنده الدراسات في الفلسفه، في اللغة العربيه، في القانون. هادو ماشي كنستثنيهم لان مزيانينش او لا، mais les domaines اللي هما قاريين صعيب تلقى فيهم حاجة خدمه. ماشي واحد قاري فلسفه، فهمتي؟ واحد قاري فلسفه، فهمتي، شويه، فهمتي؟ انا عندي واحد الدري دابا قاري فلسفة ولكن ما قاريش، هو من هايتي، قاري فلسفة وقرا، عنده double diplomation، عنده جوج ديال les diplômes، diplôme فرنسا، قرا في فرنسا وقرا في الالمان، ولكن فلسفة صعيب تخدم بها. كتلقى مثلا الماني قاري برتغاليه، فهمتي، ولا قاري l'anglais، ما عندوش افاق، فهمتي؟ ما عندوش افاق، لان واحد مثلا مغربي قاري l'anglais ما غيجيش لالمان ويخدم استاذ ديال l'anglais. كاين بزاف ديال الناس هنا اللي mother parle ولا اللغة الام ديالو هي l'anglais وكيخدم كاستاذ وقارئ، يعني كاين حظوظ اوفر. كي بعض المرات كيكونوا كيقلبوا على، ولكن الا كانت عندك l'anglais وعندك شي domaine واحد اخر، soit technique، soit RH، soit شنو ما كان، كتكون مزيان. يعني الواحد حتى هو الا كان دابا الا كنتي في cinquième ولا في sixième ولا في الباك، حاول تفكر المستقبل، تفكر سميتو. وإلا كنتي diplômé déjà، يعني فكر في alternative، اما تجي قرايه هنا وتعاود شي domaine اخر، لانه une fois كتجي مثلا DSH ولا راه ممكن انك دير واحد domaine اخر، دير شي domaine technique دير. انا كان مثلا واحد الدري كان قاري مثلا anglais، ومنين جا دار تكنيك، دار l'ingénierie في سميتو في ال médecine technique ومشى مزيان، يعني امور مزيان، فهمتي؟ ولكن هنا عاوتاني على حسب الباك، واش bac scientifique ولا باك ادبي. ما يمكنش واحد باك ادبي غادي يمشي مزيان في physique، ولا هو ما قراش من cinquième، sixième، ما قراش physique و bac ما قراش. او لو واحد مثلا عنده économie وخدا bac économie، كمل مثلا يدير شي VI ولا يدير شي VI، ماشي Wirtschaftsinformatik، لا، Wirtschaftswissenschaft Ingenieurwesen، يعني واحد، المهم واخا تبان لك سميه طويله، راه هي génie industriel واقيلا، génie industriel، ماشي génie mécanique، génie industriel ولا génie mécanique. المهم يعني كتكون polyvalent بين méchatronique، بحال ميكاترونيك، يعني فهمتي؟ اش من بحال ميكاترونيك، ما ديوش عليا في هاد الجملة هادي. يعني كتكون polyvalent، كتكون كتقرا من كل فن، حيت ميكاترونيك هي mécatronique، électrotechnique électrotechnique، ولكن بغيت نترجم هذيك الاخر génie industriel، génie industriel ماشي ميكاترونيك. يعني كاينين شي لعيبات بحال هكا اللي خصك غير تعرف منين كتمشي الامور، شنو خصك دير، شنو باغي دير نتايا. الناس اللي باغيين يديروا informatique، الناس وبعدوا من حاجة وحده. دابا تقريبا انا هضرت على هادشي كامل بشكل مقتضب. انا حاجة وحيده اللي بعدوا منها هي مثلا بغيت دير Ausbildung، عمرك ما تفكر تجي رعاية المسنين او الطبخ وانت ما باغيش ديرهم، جاي غير باش توصل هنا وتبدل. ما ديرش هاد المساله، ضرب تماره كحلة وجي في ال domaine ديالك. الله يجعلك ما تبقى في المغرب 8 شهور وانت كتقلب مور على داك la date اللي غتجي فيه، والله يجعلك ما تبقى عامين وانت كتقلب. بقى تقلب تجي في ال domaine اللي انت باغي، تجي في ال domaine اللي انت باغي، حيت الا مشيتي حتى تجي في domaine اخر. شوف، بزاف الدراري كيقول لك ممكن تقلب وممكن، ولكن ما كيعطوكش كيفتح القوس، كيقول لك ممكن تقلب، كيسد القوس. انا الدور ديالي نوريك شنو كاين بين القوس. اللي كاين بين القوس هو انك اولا ما عندكش اللغة البيروقراطيه، يعني ما عندكش كيفاش تهضر مع المكاتب ديال الاجانب وكذا. ثانيا خصك دير واحد ال Bewerbung هنايا، غتبقى تقلب على دوك الشركات اللي انت باغيهم باش يعطيوك ال domaine اللي انت باغي، ياك؟ نسبيا كتكون الامور هنا سهل من المغرب، لان كتقول انا sur place نقدر نمشي l'entretien، نقدر كذا. ملي كيجيك l'entretien وانت خدام، خصك يا اما دير krank، يا اما تمشيش داك النهار، يا اما روينه. المهم هذه نقدروا شي نقولوا تغلب عليها، تقبلك الشركه، ما تقبلكش، ولكن غتلقى راسك كتعيش واحد stress، خصوصا في البيروقراطية مع ال Ausländerbehörde ومع الروينه. اللهم من الاول جي في ال domaine اللي انت باغي وجي مرتاح، واخا ياخذ منك مجهود، واخا يطلب منك مجهود. شوف، راه كاينين شي نعم الانسان ما كيردش ليهم البال. شي بعض المرات الرفض اقسم بالله لا نعمه. شي بعض المرات تبقى تجيك leider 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 راه نعمه. طبيعة الحال ما كنهضرش مع صحاب leider اللي كتجي 100 في النهار، تدافع 100 شركة في النهار. كي درتي ليها؟ كي درتي ليها؟ اش هاد BVA Bank؟ كتحط شركة وتقدر تصيفط لها جوج مرات وثلاثة واربعه، ما تفوتش خمسة في السيمانة ولا ستة في السيمانه، يكونوا مغيزين. كتعرف الشركة وكتكتب ليها. ديما كنقول هاد القضيه، شركة كتدخل كتفليها، كتقلب، كتكتب لهم واحد BVA Bank ليهم، ماشي كيكتب مثلا انا شفت l'annonce ديالكم وعجبني الشركة ديالكم والامور. جملة standard هذه، جملة تقدر تستعملها، فهمتي؟ تقدر تستعملها في السبيطار، في pharmacien، فين ما، فهمتي؟ passe-partout هذه، carte blanche هاد الجملة هذه. لا، شوف ديما جمل اللي كتعبر على ديك الشركه. شفت كذا كذا، طن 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 طن، تبع الماضي ديالكم كذا، التاريخ فوقاش تاسستو، هذه من الحوايج اللي كيعجبوني كذا. عندك شي plan، عندك معاهم شي حاجه كتبغيها، شي حاجة قلبتي عليها، شي recherche درتي، شي حاجة قريتي عليها، كتحطها ليهم، كتبين ليه. ملي كيقرا كيقول هاد السيد كاتب ليا، هذا هو كاتب ليا، يعني هاد السيد هذا خصني كيما خدا من وقته وكتب ليا غناخذ من وقته ونجاوب. وشكون اللي كيدير معاك مزيان باش يجاوبك؟ هادوك اللي كاتبين standard، هادوك صحاب لايضا اللي كتجيهم 100 لايضا في النهار، كيديروا مزيان مع واحد اخر كاتب الشركة direct، كيكتب ليهم وجاوبوك مزيان. ما جاوبوكش حيت شنو؟ كتولي النهار الاول كتاخذ مشكل لانه كتاخذ لك وقت باش تكتب، النهار الثاني، الثالث، الرابع. واحد النهار كتولي كتكتب جوج حتى ثلاثة الشركات في النهار بسهوله، كتولي عارف فين تدخل، شنو غدير، فين تمشي، فين تقرا عليهم، فين كذا، شنو غتكتب، فهمتي؟ وماشي ضروري يكون داكشي perfect، ماشي ضروري تكون اللغة سليمة 100%، ماشي ضروري، ماشي غتقول، فهمتي؟ وكاين اللي كيستعمل دابا ChatGPT وداكشي، فهمتي؟ ماشي، شوف، انك تستعمل l'AI ولا l'intelligence artificielle ولا مزيان، غير عرف كيفاش تستعمل، عرف كيفاش تستعملها، فهمتي؟ بحال تمشي عند استاذ يصحح لك ولا تمشي عند شي واحد يصحح لك، حاول انت تكتب واحد الاسلوب ملي غتقراه تقول هذا كيعبر عليا. غير فكرة انا ما عرفتش نعبر عليها بهذه الطريقه، ها هو عبر لي عليها، ولكن ملي قريتها فهمتها، هادشي اللي كنت باغي نقول، زيد عليه هاد ما تبقى. بحال دابا بعض المرات كيبدا يقطع بنادم، نتوما راكم عارفين هادشي، كتلقاه كاتب جملة فيها ست سطوره ديال واحد وملاقيها مع جملة زعما بدل، فهمتي؟ كيبانوا العقوله ماشي نفس العقوله اللي كاتبين، ماشي نفس الفلسفة في الكتابه. الناس اللي كيقراو كيفهموا هادشي، ملي كتقرا كتفهم انه ماشي نفس العقل كاتب هاد الافكار هادو وماشي نفس الترتيب ديال الجمل، كيدخلك الشك، فهمتي؟ بعض المرات كتكتب واحد الحاجة كتكون باينة مستريكتوريه، بنادم كاتبها عارف فين بدا وعارف فين غادي، وبعض المرات كتلقى بنادم كاتب وصافي، وهذه ماشي مسالة زوينه. داكشي علاش المهم باش ما نطولش عليكم، لان هذا ال live ما بغيتش يكون طويل، ومازال صراحة ما اليوم ما كليتش. المهم اخيرا حيدت العكز، بديت كنتحرك شي شويه. كنتمنى ان الدراري ما يفكروش بزاف انه خصو يجي لهنا بقدر ما يفكر انه خصو ملي يجي هنا يكون ناضي والامور تمشي مزيان، حيت راه شحال من واحد كاين هنا ماشي شو التواجد الجغرافي، راه كنقولها ديما ما كيشكلش شي حاجه، حيت غاتجي هنا ان شاء الله، والله تجي بالله الا بغيتي ومكتب لك الله في الرزق والله تجي. ماشي كنقول لك والله زعما تحديا، ولكن يقينا انه غادي تجي الا درتي مجهود. ولكن ها انت جيتي، حيت راه شحال من واحد سنين هو هنا وما دار والو. ملي كنقول ما دار والو ماشي زعما ما نبغيكش تجي هنا وعاد تبقى تالف، تجي مغيز، فهمتي؟ امورك مزيانه، ناضي وكلشي، سوا تلاقينا سوا ما تلاقيناش، سوا شفتي وجهي مرة اخرى سوا ما شفتيش، يعني فهمتي؟ نجي نطيب لك الروز بالزبيب. سير اخويا انت الروز ديالك. اخوان حمزة راه تيعجبو الروز بالزبيب، حاجة اللي فاش تدخل لي انا الدماغ ديالي والله. شوف المهم صافي، هذا شي حاجة خاصة ما غاديش نهضر عليها دابا. المهم اخوان، ختاما باش ما تسماش هذا ال live هذا استدرجت الناس ليه ولا انت ما كتعرفوا هذه المسالة هذه، غير هادي غير المعلومه غنبغي نقولها، لانه كيعاتبوني الناس بعض المرات، كيجي كيقول لي راه ما كنتش عارف هادي، ما كنتش عارفكم كديروا هادي، ما كنتش عارفكم كديروا هادي. واجب عليا انني نقول هاد الهضرة هادي، وديك الساعة شوف كانت تتلزمك هو هذاك، ما كانتش كتلزمك دوز على واحد اخر، ما كانتش كتلزمك لا انت على واحد اخر، يعني راه بحال ما سمعتيهاش. دابا كنحاول ما امكن ان شاء الله انه ادفاك تولي هي، فهمتي، العمل الرئيسي ديالي. بغيت ناخذ واحد نتمتع واحد الاعوام، انا عارف راسي ما غنديرش ادفاك مدى الحياة وكذا، وبغيت نخليها بحلاوتها. ضربت فيها دابا تقريبا 5 سنين، وقبل منها تقريبا زعما ادفاك officiellement 5 سنين. قبل منها كنت زعما les lives وكذا، ولكن ما كانش le nom، ما كانش سميه ادفاك كادفاك. يعني بغيت نتمتع فيها واحد 4 سنين ولا وتكون لها واحد الاثر طيب على بزاف الناس، يعني مستقبلا وتكون الامور ديالهم مزيان. داكشي علاش غنشرح واحد الحويجه مهمة بالنسبة ليا، هو انه الدراري ما كيعرفوش structure اللي كنخدموا بها. يعني ملي كيجي عندي واحد باغي يقرا كيصحاب لي انه كيقول لي مثلا غادي ندفعو ولا غنقادو، كنقول ليه صافي اجي. ما كنديروش prêt-à-porter، كنديرو l'accompagnement. يعني بالنسبة لي خاصك تتعلم. خاصك تعلم تدفع المدارس، تعلم تعرف لمن غادي تدفع، تعلم بزاف ديال الحويجات، تشوف les formulaires كيفاش كيجي زعما عامرين، تعمر انت وتصيفط ليا وكنصحح معاك. هادشي بالنسبة للناس بزاف تخربيق، وبالنسبة للناس بزاف كياخذ وقت، وبصح كياخذ وقت، ولكن انا كيعجبني ندير بهاد الطريقة لانه كنحس بها ماشي حيت بزاف الدراري دابا خداو des services ولكن شنو استافدوا؟ حيت هاد النوع ديال les services خاصك تستافد منه، sinon راه ما service ما والو، فهمتي؟ الا ما كنتيش غتستافد منه ما غتاخذش منه شي حوايج، فهمتي؟ ماشي طاكسي، ماشي غيوصلك الهدف ديالك هو تركب وتوصل، ماشي باخره غتركب وتوصل، فهمتي؟ ال service ديالو كيكون باين. هذا لا، هذا واحد ال service خاصك تتعلم منه، الا كنت غتعطي فلوسك وما تتعلم والو يعني عرف راسك بحال لحتيهم. بالنسبة للناس ديال Ausbildung راه غنلونسيهم هاد الايام ان شاء الله، غنلونسيو Ausbildung، غنلونسيو حتى الخدمه، غير هو l'accompagnement راه ما كنبيعوش les contrats. الدراري اللي زربانين باغي contrat يسنيها وكذا راه ما كاينش اصلا، هذه في العرف ديال الدنيا ما كايناش. يعني ملي غيبيع لك contrat عرف ان ديك contrat ماشي ديالك. ماشي كنقولها، كاينين الناس عندهم partenariat مثلا، كاينين الناس عندهم partenariat، ولكن باش كتعرفوا واش عندهم partenariat ولا لا، تيقول لك صيفط لي ال dossier ديالك وخص يكون عندك minimum B2 ولا B1 ولا C1 ولا، وكيصيفط هو كي proposer على الشركة والشركة كتقول ليه OK ولا لا. هاد القضية ما تنديروهاش. يعني ما انا الهدف الاول والاخر ديالي هو le choix يبقى بين يديك، انت تختار فين باغي وانا ندير لك l'accompagnement كيدفعك من حتى توصل الشركه، والهدف ديالي هو تبقى واحد المدة طويلة في الشركه، يعني تبقى انت، يعني ما عنديش الغرض بالمشغل ولا واش غيعطيني فلوس ولا واش غيتعامل معايا، عندي غرض بك انت. يعني انت خاصك توصل داكشي اللي بغيتي ب l'accompagnement، تعلم شي حوايج، تعلم يكون عندك مشاكل نهضروا فيها، فهمتي؟ يعني يكونوا لقاءات مستمره، يكونوا يعني هادشي كيكلف وقت. داكشي علاش ما كنخدموش مع بزاف ديال الناس وما كنبقاش ندير بزاف ديال المسائل الاشارات. الحمد لله الدراري وصلاتهم الفكره، mais ال Ausbildung والخدمة مازال، لانه مازال ما عمرني هضرت عليها، ومع ذلك الدراري مسجلين، راه تواصلت مع شي واحد لقيتهم مسجلين في ال site ديال ايدفاك. وهذه النقطة مهمه، يعني l'accompagnement بالنسبة لي انا فلسفه، فلسفه، خاصك تعرف علاش تكتبات هادي، علاش درتي في ال CV هادي وما درتيش هادي، علاش بدلنا هادي، علاش، يعني داكشي خصو يمشي. ومني كيمشي داكشي كتلقى راسك انت كتزيد وانت كتعلم شي حوايج. بالنسبة للناس الخدمة كذلك l'accompagnement، لان واحد النهار ما غتحتاجنيش. الا دبرنا في الخدمة الاولى ودازت واحد 3 سنين ولا عامين ولا بغيتي تبدل هذيك الخدمه، غتكون عارف les étapes. واخا تا خديتي service ولا قديتي شي لعيبة ولا، غتكون غير des modifications في ال CV ديالك، غتمشي للفوق وغتزيد l'expérience اللي زدتيها في هذيك الخدمة وغتزيد les tâches اللي درتي وقديتي وغادي تدفع وغادي تكون الامور ديالك مزيان. الحاجة المهمة في هادشي كامل هو انه ماشي غير accompagnement، mais غادي يكون فيها حويجات وحده اخرى، غيكون فيها des cours de communication، غادي يكون فيها وشوف هادشي كنقولو وانا مقتنع انه حتى الا جا شي واحد ودار هاد الافكار هادو مزيانين، حيت باغي نطلع ال barème ديال la qualité ديال les services، ما يبقاش بنادم يستحمر بنادم بهذا المعنى، يجي يقول لي غنجيب لك contrat ويعطيه 3 و5 و7 المليون ويعطيه جوج وراق يسنيهم ويدفع للقنصليه، وتقدر تكون ديك ال contrat مزوره وتكون روينه وهنا نوليو في مشاكل واحدة اخرى. لا، طلع، فهمتي؟ لان الدراري انا عارفكم شنو محتاجين، فهمتي؟ عارفكم شنو محتاجين، عارف ان بنادم كيتشدعق في l'entretien، عارف ان بنادم ما كيعرفش يهضر مزيان، عارف ان بنادم كتكون الالمانية ديالو واعرة في الكتابة وفي الهضرة وكيفهم، ولكن ملي كيجي يهضر ما كيقدرش يعبر، ما كيقدرش. هذاك الشيء اللي غنخدموا عليه. وهذا الشيء هذا طبيعة الحال راه شوف، راه اي حاجة كديرها راه زيد الماء زيد الدقيق. وانا بالنسبة لي الا كنتي غتحط فلوس باش تشري واحد ال contrat، اللهم حطهم مزيان في واحد l'accompagnement مزيانه اللي غترجع لك بالنفع وغتوصلك l'objectif، ماشي غتخليك ولا تقول لك لا اسمح لينا ولا، حيت déjà راه ما غتكونش غير هكاك، تكون présélection، غتكون يعني profil غيبان لي فيه الضو، profil غيبان لي فيه خصو الخدمه، ماشي profil مثلا ما باغي يدير والو ولا باغي يقول لك انا باغي نبقى ناعس سير جيب ليا ولا قلب ليا ولا هادشي ما كنديروش. الدراري كيعرفوا اي واحد خدمت معاه ولا اي واحد، راه الدراري بعض المرات كيجيو كنقول لهم الثمن مثلا ديال القراية، وهذا واقع، كنقول لهم الثمن ديال القراية وكتجي في شكل، ولكن قسما بالله ملي كنخدموا، وانا كنحلف، ملي كنخدموا ولا كيجيو عندي اغلبية كيقول لي غنزيدك فلوس، هاد الفلوس ماشي وكنقول ليه لا، انا راضي بداك الشيء اللي خديت من عندك، فهمتي؟ لان في الاول ملي كتقول لي الثمن كيجي غالي، ولكن ملي كيشوف راسو انه يوميا كيهضر معاك، الوقيته اللي كتب لك كتصيفط ليه، كتقادوا المسائل، بلاتي خصنا نديرو، كتولي تهضروا بفيغ، حنا غنديرو هادي، غنكتبوا لهادي، هادو ما بغاوش، بلاتي نعيطوا لهادو، نديرو هادي طان هادي هادي، كيولي كيحس براسو عنده واحد ال valeur مميز، انت وياه كتخدموا على واحد الحاجه. حيت انا شنو هو الدور ديالي؟ الدور ديالي هو داكشي اللي عندي في دماغي نحطو وتقول لي انت الحاجة نقول لك نديروها، الحاجة لا فكر فيها، لا ما عمرني نقول لك لا، ما عمرني نقول لك حبس، ما عمرني نقول لك رجع، ولكن ملي كتبان لي لا كنحاول نبينها لك، كتبان لي ونقدروا نجربوها وحنا خدامين على alternative واحد اخر. باش من انت توصل انت لواحد ال point ديال كتقول هذا الباب مسدود، كنقول لك انا راك تعرفو مسدود من الاول، وراه لمحت لك وانت وانت وانت، ولكن الحمد لله حنا خدامين على هذه، احنا كذا احنا هادي. وهذه مسالة مزيانه، لانه في الحياة ما كاينش لا، كاين حوايج اخرى، وكاين شي مرات لا كتصدق. انت بعض المرات تكون ميقن ان لا ما صادقاش، ملي كتجربها كتصدق وانت براسك كتفاجئ. هذه هي الحياه، خصك ديما تطرق البيبان. هذه النقطة هذه بالنسبة لي مهمه، وبالنسبة لي اللي غنختم بها دابا بعيدا على هادشي ديال اللي هضرت عليه وكذا، غادي نختم بواحد النقطة واحدة اخرى، من بعد نهضر على ديال les alternatives اللي الدراري ما كيديروهاش. كاين Anerkennung. Anerkennung شنو ما كان الدبلوم ديالك، شنو ما كان الدبلوم ديالك، surtout الدراري كاينين في المانيا. الدراري كاينين في المانيا ما كيديروش مثلا Anerkennungszuschuss. ال Anerkennungszuschuss هادي واحد programme اللي مزيان انك شنو كيقولوا ليه، ت beantrager ولا تقادو، لان كيعطوك فلوس، وهذوك الفلوس تقدر تستافد منهم وتقادهم. وبما انك في المانيا استافد منه. كنتي في المغرب وباغي دير ماشي مشكل، يعني شنو ما كان النوع ديال الدبلوم، شنو ما كنتي الحاجة انت اللي باغي دير، فراه ممكن انا نعاونوك فيها. يعني راه كنقول للدراري غمض عينيك، اي حاجة كتفكر فيها في Ausbildung، في الخدمه، في القرايه، راه نقدروا نقادوها معاك. حتى المسائل اللي كيطراو الدراري، المشاكل ديال Ausländerbehörde، المشاكل ديال الاقامه، المشاكل ديال القريب ديال الاقامه، المشاكل ديال الجداد، داكشي كامل كنقدروا نديرو، فهمتي كلشي. وكنتمنى انك ما تجيش لعندي، ديما كنقولها، حتى تسول، سول، كتب في les groupes واش عمرك خدمتي مع هذا، واخا يقول لك بنادم ما كيسواش، قول لي واش عمرك خدمتي معاه واستفسر منه، فهمتي؟ حيت مادام كنقول لك سير سول، والا واثق من شي حوايج كنديرهم، عارف انك كنخدم زعما معقول مع الدراري وكنقاد معاهم مسائل، ولكن في نفس الوقت ما غاديش نبغيك تجي مغمض عينيك وتجي، فهمتي؟ لانه ملي كتجي حتى psychiquement، ملي كتجي عارف شنو كيتسناك، كتكون فكرة مزيانه، كتكون واثق وكتكون خدام، فهمتي؟ ما بغيتش نهضر على بزاف ديال الحويجات، لانه كاين بزاف الناس يستغلوا surtout les points ديال الفلوس وديال المسائل. وبالنسبة للفلوس بين قوسين راه ماشي هما كلشي، راه حتى بالنسبة للخلاص راه ممكن تخلص على حساب انت المسائل ديالك، القدرة ديالك، داكشي كامل. يعني هذا ال plan هذا ما كيفهموش بزاف ديال الدراري ولا ما كيكونوش عارفينه ولا شي حاجه. يعني راه الماديات راه ماشي ضروريين، انا خصني نتخلص على وقتي وغنعطيك شي حوايج اللي فيهم ال qualité ومعقولين وكذا، ولكن في نفس الوقت حتى انت راه ما يمكنش نشنقك ولا شي حاجه، راه ممكن انك تقاد على حساب المسائل ديالك وداكشي ديالك. الحاجة اللي بغيت نختم بها هو انه واحد الغلط كيديروه الدراري، سواء قرايه سواء خدمة سواء Ausbildung، هو انه ملي كيفكر في واحد الحاجة كيخدم عليها. ما عمرك تخدم على حاجة واحده، خصوصا في طريق الهجره. ماشي ملي كنقول ما تخدمش على حاجة واحده، ما كنقولش خدم على كندا ولا المان وفرنسا واسبانيون وبلجيكا وامريكان، لا، دولة واحده، ولكن خدم على ثلاثة ديال ولا جوج ديال les objectifs، فهمتي؟ بحال دابا مثلا انت ما عارفش راسك واش باغي تخدم ولا قرايه، تسجل في rendez-vous ديال القراية ملي غت avancer في اللغة طبعا، وفي نفس الوقت غادي ت bewerber. جات خدمة غادي توكل على الله، ما جاتش خدمة راك غتجي قرايه، وانت كتدير قرايه انت راك كتدفع عاوتاني الخدامي. حيت بعض المرات بدا كيديروا الدراكات، كيبقى يفكر في حاجة واحده، كيقول ندير هاد الحاجة وصافي. لا، كاينين les alternatives، خدم عليهم ديما، plan A، plan B، ممكن تخدم عليهم بجوج اللي صدقات عندك le choix، فهمتي؟ عندك le choix، من يجوك الاختيارات تقدر تجلس وتقول واش ندير هادي ولا ندير هادي، درت هادي علاش، ندير هادي علاش، فهمتي؟ وديك الساعة تقدر تجي تستشر معايا، تقدر سميتو. بالنسبة للدراري كيبغيو الاستشارة راه كاينه في ادفاك، راه تقدر تدخل ادفاك.de، راه كاينه ادفاك consulting، تقدر تاخذ سميتو، راه كنتواصلوا المسائل، نقدروا نقادوا المسائل كاملين، فهمتي؟ كي بعض المرات كيكونوا اسئلة ولا شي حاجه، راه لحد الان دابا كنقول راه كنتخلص فيها، وكنقول لحد الان ما عمرني خديت منها حتى درهم. راه كنعيط كاع les appels ما عنديش معاهم، كنعيط للدراري لانه كنحس بانه كاين مشكل. وكان ماشي نهار اللي نقول لك مثلا راه هاد المسالة خصها الخلاص، ولا تقول لا راه كتقول في ال live راه شوف، ولو ندير معاك فابور مثلا، حيت هاد النقطة دي مهمه، كاين بزاف الناس ولفوا ياخذوا ما يعطيوش. واخا ندير معاك حاجة فابور، راه ديما سول راسك علاش. يعني انا فرحان وكندير، يعني ما تجيش عند واحد اخر تقول لي لا راه الاخر كيدير، لا من حقه. انا مغفل، اعتبرني مغفل ساذج، كنعطي وقتي فابور، فهمتي؟ ما تجيش تحاسب واحد اخر، لان هذا مشكل. هذا بعض المرات الناس كيتخلطوا عليهم، باغيك تهضر معاه، باغيك تقضي ليه اغراضه وبدون مقابل، بدون مقابل. هو في دارو ملي قالت لي مطلع الصبنه الزربيه كيقول لها شنو ديري معايا، دبري عليا ولا شي حاجه. والله ما يديرها فابور بالله. الا بغاو يسخروا على الحانوت بعض المرات كيدير لهم ال chantage، ويجي عندك انت ويبغيك تعطيه كلشي فابور، ولا يمشي عند واحد اخر يبغي كلشي فابور. انت خصك تكون واقعي، كاين شي حاجة فابور. ملي كتكون برحمة الوالدين وبالدعاوي مزيانه مزيان، ولكن ماشي كلشي كيتخلص بهاد المسائل. المهم ما علينا، هاد النقطة هادي مهمة بالنسبة لي، ان الانسان يخدم على جوج ديال الحويجات، surtout الا كانوا متاحين ليه، يخدم هنا ويخدم هنا، واللي تيسرات ليه يتوكل على الله. ما عدا الا كان عندك اختيار في حاجة وحده، ديك الساعة ت focaliser عليها، بحال ما عندك والو، ما عندك باك، ما عندك niveau bac، ما عندك quatrième مثلا ولا باك ولا niveau bac ولا وما قادرش دير Studienkolleg مثلا، باغي تجي دير Ausbildung، هنا ما عندكش le choix، وما عندكش فلوس في compte، ما عندكش، هنا ما كاينش le choix. كاين عندك Ausbildung، ت focaliser عليها، تخدم عليها وتقاد المسائل. غير هو حاول تركز على المجال اللي غتجي بيه باش تجي به نيشان تبدا، ما تبقاش تحمق راسك وتمشي واحد المجال اخر وتقول الحق راه فيه les contrats كثار نجي بيه ومن بعد نبدل، راه انت كترون، ديك الساعة كتولي مرون. المهم شوف، باش كما قلت لكم في البدايه، ملي غنسالي هادشي هذا ندوز للاسئله، حيت تبانوا لي الناس كيكتبوا ولكن بغيت نقرا. اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجة ما فهمهاش ولا شي حاجة ما قلتهاش ولا شي critique ولا شي حاجه، مرحبا، نزيدوا واحد 10 دقائق في هادشي. الا ما كان والو باش نمشي، فيه الجوع. اما donc غادي يدوز ال Nachmittag، ما عرفتش هادي. Noch was dazu؟ Anmeldung كيدار مني كتكون باغي ت quitter ال Abmeldung؟ Abmeldung كدار ملي ما عمرش واحد يدير Abmeldung. هذا خطا كيديروا الدراري بزاف. شوف، بزاف الدراري كيديروا هذا الغلط، كيبغي يخرج من الدار، كيمشي سميتو، كيمشي للبيرو اللي كيديروا فيه ال Anmeldung، كيقول لهم بغيت ندير ال Abmeldung. Abmeldung ما كدارش، انت كدير ال Ummeldung، يعني ما كتمشيش تقول لهم خرجت من الدار. automatiquement كتجي تقول لهم انا سكنت في الدار، كتحيد، كت abmelda في ال système من ديك الدار وكتولي عندك العنوان جديد. ملي كتمشي دير ال Abmeldung، يعني راه بحال راك باغي تخرج من الالمان. راه شحال من واحد كيمشي وكيقول لي واش باغي تخرج؟ طبعا الحال كاين شي موظف كيفهمك وكيقول لك هاك باغي يتهنى، وكاين شي موظف كيقول لك لا وكذا، وكتلقى كيقول لي لا عطيني عطيني عطيني، هو ما فاهمش شنو باغي ياخذ. Abmeldung كدار نهار اللي تبغي تمشي في حالك في مره تخوي الالمان ولا تاخذ جنسية تمشي تعيش في بلاد اخرى وما بغيتي حتى حاجة تبقى موراك. لان يعني ال Anmeldung ملي كت melda راه كيولي واخا توصلك الشبره ولا شي حاجة كيعرفوك فين ساكن. وهذا ال système صراحة واعر، ما كرهتش يولي في المغرب. واش الماستر فيه امتحان القبول ولا الا جاني Zulassung صافي راني ضامن بلاصتي؟ لا، شوف، الماستر ما فيهمش امتحان القبول. يقدر يكون شي ماستر فيه، يقدر يكون، mais نهضروا en général، فهمتي، ما نهضرش على l'exception. الماسترات فيهم الانواع، كاين النوع اللي كيطلب l'expérience باش تكون خدام وكذا وهذه باش تجيك Zulassung، وكاين واحد النوع اللي ما كيطلبش l'expérience، ولكن كيطلب مثلا 210 Kreditpunkte ماشي 180. حنا في المغرب كتكون 180، ولا كان عندك ماستر في المغرب فراه الحظوظ انه في هاد 210 تقبل، لان في المغرب كتكون عندك تقريبا شحال، 3 سنين وعامين، 5 سنين، اللي هي 150 Kreditpunkte. اش 150؟ صافي بديت كنودع انا. يعني بحال ديك 5 سنين، 10 ديال les semestres، 300 Kreditpunkte، يعني كتولي 300، عندك الحق تدخل في هذاك ديال 210. ولكن الا جاتك Zulassung صافي راه ديك l'admission، غير هو خصك تقراها. شي مرات كتجيك Zulassung ديال DSA kurs مثلا، كيكونوا كاتبين لك لتحت باللي راه هاد Zulassung هادي ما كتعنيش انه راه عندك بلاصة في الماستر، ملي كتسالي خصك تدفع الماستر. Sinon الا جاتك ديال الماستر direct صافي. ولا كانت Zulassung frei راه ماشي صعيب. شوف، راه ماشي صعيب انك تدبر في Zulassung ديال على حساب ال domaine وعلى حساب سميتو. ولكن الا جاتك Zulassung فيها ماستر، انا كتقرا ماستر، راه ما كاينش داك البران ديال المغرب ديال الامتحان القبول وداك الشيء داك ما كاينش. يقدر يكون في شي لعيبات، ولكن في la plupart مثلا يقدر يكون في شي domaine ات بحال اليوغا بحال سميتو، ولكن في بزاف ديال سميتو ما كيكونش. خصو يدير ال Ummeldung. كت ummelda، كتمشي من سميتو لسميتو، يعني كتمشي باش عاوتاني باش ما تحمقش راسك مع Ummeldung وشنا هي وكذا. انت كتكون ساكن اما في نفس المدينه، نبدا بنفس المدينه، كتكون ساكن في نفس المدينة ياك، كتكون دار ساكن في درب كريمة ولا حي كريمة وكتنتقل لوسط المدينة ياك، كتمشي للمقاطعه وسط المدينه، كدي معاك contrat ولا ال Wohnungsgeberbestätigung ولا Bescheinigung، كديها معاك كتعطيها لهم. هذه هي ال Ummeldung، يعني وسط المدينة كتبدل. او لا عاوتاني كت ummelda لواحد المدينة واحدة اخرى، مشيتي مثلا من الرباط لكازا ولا من الرباط لميسور ولا شي حاجه، كتمشي عاوتاني للمقاطعه ديال ميسور، كتقول لهم هاكو صافي. هنا كدار automatiquement، يعني ما بقاش تفكر لا راه خصني ندير. علاش كنستعمل انا مصطلح ديال Ummeldung ولا كيستعملوا مثلا حمزة ولا شي حاجه؟ باش ملي تبغي تاخذ ال rendez-vous راه كتلقى ummelden مثلا، وكيقول لك واش innerhalb مثلا المدينة ولا جيتي من مدينة واحدة اخرى ولا، كتفهم المصطلحات وصافي، باش ما ديرش Abmeldung. وشوف، واخا تلقى Abmeldung وت réserver ها وتمشي وتبغي دير ال Ummeldung مثلا كنتي غلط، راه نفس ال rendez-vous، راه كتمشي عند موظف في المقاطعة كيقضي هادشي كامل، ما légalisation ما كيديرهاش. الاخوان، من التجربة الشخصية ديالي مع. خويا محمد بالفقيه، service top، infos top. اللي بغى شي service، الله يحفظك اخويا محمد، شكرا بزاف صراحه، شكرا بزاف. شوف، والله القسم، والله كيجيو عندي الدراري ما كنفهمش منين جا، ولكن كنقول صافي راه فهمتي، لان الحمد لله. تخيل معايا دابا، شوف فوقاش lancيت ايدفيرك officiellement، زعما كخدمه، ك service، ك في شهر 1 ولا شهر 2. ما يمكنش، تصدمت اصاحبي، تصدمت. المهم اللهم لك الحمد، الامور غادي مزيان، ولكن vraiment راه ديك النهار حتى كنت كنكتب les statistiques وانا نقول فهمتي بلا ما نpartagيهم، لا لا، لان vraiment ما كنت متوقع هكا. كنت شي حوايج كاع، بحال مثلا ال service الوحيد اللي مازال الدراري ما كيستافدوش منه هو ال service اللي درتو على ود باش يستافدوا منه الدراري، هو ديال ال poste، هو ديال ال poste. هاد ال service ديال ال poste راه مهم بزاف للطلبة ديال الماستر، للطلبة اللي كيبغيو مثلا عنده مشكل، كيبغي يدفع ل 20 ولا 30 جامعه مثلا، ياك؟ وكيكون عنده مشكل لان كل جامعه غيدفع لها poste، غيدفع لها poste، غيخلص بزاف ديال الفلوس. فهاد ايدفاك poste راه مهم بالنسبة للطلبه. راه ممكن تشد الدواسه ديالك، تقادهم كاملين، تصيفطهم لايدفاك، غيوصلوا، حنا غنفرقوهم هنا، وغتطلع لك قضية بواحد الثمن رمزي جدا. تدفع الجامعات à gogo الا ما كانوش en ligne. طبيعة الحال خصك تصيفط لهم الوراق، تصيفط لهم billet banque ديالك. وكاين الدراري دابا اللي بعوض ما يبقى يصيفط كيقول غنصيفط بال poste، غنخلص 300 درهم، اللهم ندفع uni-assist، واخا كيكون باغي واحد الجامعه. يعني فهمتي، حيد هاد المسالة هادي. اي جامعه، هاد الايدفاك poste راه هي ممكن واحد يستافد منها، واعرة بزاف زعما. ويقدروا مثلا كاع الا ما كانش واحد غيدفع ماستر، ولا كانوا دراري مثلا ثلاثة ولا اربعة وغيدفعوا، غيجمعوا مثلا غير ما يفوتوش مع كيلو واقيلا في DHL ولا، وملي غيجيو انا غنفرقهم، كنقادهم، فهمتي؟ مبدئيا، حيت ما يمكنش نخدم واحد باش يدير هاد المساله. كاين des tâches اللي كاين شي حوايج اللي ممكن ان واحد يديرهم، الدراري اللي كيعاونوا، فهمتي؟ ولكن كاين شي حويجات اللي ما يمكنش تخدم عليهم بنادم. نقدر نديرهم مبدئيا ملي كثرات القضيه، ولا تقدر تrecruter شي حد ولا يقاد مسائل، فهمتي؟ يعني هاد المسائل مهمه، يعني الواحد ديما يشوف ال service اللي كاين ويحاول. راه ما كنديرش شي حاجة باش نستغلك، فكر في هاد المسالة مزيان. وما كنشكرش لك راسي، كنقول لك سير سول عليا، ولكن قلب على les services اللي كاينين، وهذوك les services حاول تخشي راسك فيهم، حاول تستافد منهم، profiter فيا ما حد حي وما حد كتشوف فيا، profiter، فهمتي؟ profiter، profiter، سول، قاد امور، قاد، فهمتي؟ حاول ما امكن انك تعرف شنو اللي خاصك، شنو اللي خصك دير، شنو الحويجات اللي خص البنادم يخدم عليهم، باش غدا بعد غدا المستفيد الاكبر هو انت. يعني لما درتيش Ummeldung كتبقى emmerdé في التيمه اللي كنتي فيها. ما بقيتيش ساكن فيها، راه ما كتبقاش emmerdé فيها، لان انت ما بقيتيش فيها. ملي كتخرج انت كيجي ال Hausmeister كيبدل السميه، كيدير سميه واحد اخر. ملي كيجيوك البراوات ما كيوصلوكش تما. ما عمرك تفكر بتفكير مغربي زعما، حيت ملي كنقول تفكير مغربي زعما حيت بحال بالجغرافيا، داكشي اللي طاري في المغرب راه طاري في الالمان. لا، ديما فكر بالواقع، وديما دير داكشي clean، ديما دير حاجة نقيه، ما تقلبوش ديروا شي حوايج فيهم القوالب. ما تقلبش انا غنخرج نمشي نسكن مع هذا وانا emmerdé في التسيما، غنمشي نسكن في التسيما. شوف، انا نعطيك واحد التمرين بسيط، تمرين بسيط. سكن فاش كيقولوا ليه في الشمال ديال الالمان، منين تبدل سير لشي مدينة بعيدة وسكن، وما تemmerder راسك ما والو. واحد النهار غتلقى البريوات كيوصلوك، البريوات، البراوات، ماشي البريوات، براوات كيوصلوك. علاش؟ انا ال système خدام هكا، système خدام هكا. ملي كتجيك واحد البريه، ملي une fois كدير ال Anmeldung، ال DHL عندهم الحق، ال poste ديال الالمان عندهم الحق في l'accès ال Anmeldung ديال les systèmes ديال الناس اللي مسجلين في البلديات. يعني ملي ما كيلقاوكش كيصيفطوا لك البريه، والحاجة الوحيدة اللي كطرا هي انه كتزاد عليك واحد 20 اورو ولا كتجمع. واحد النهار كيقول لك اجي خلص المسائل ديالك. يقدر ما يقولوهاش لك، فهمت؟ ولكن الشركة لما وصلت تقدر تقول لك حكا حيت رجعت لينا، راه عندنا مصاريف، عندنا كذا، كتخلص لهم ديك 20 اورو ديال سميتو. ديما الواحد ملي يتحول يمشي يقضي الاغراض، وديما عمر الواحد ما ياخذ l'initiative ويحاول يفكر من دماغه. يعني داكشي كتفكر فيه ما صالحش، ما صالحش بهذا المعنى هذا، ما صالح. كاين شحال من واحد دابا كيخرج ما كيجيش يسولك ولا يمشي يسول شي حد، كيمشي يسكن مع راسو واحد 6 شهور ولا 5 شهور مع شي صاحبو. واحد النهار كيمشي يدير ال Anmeldung، كيقول ليه فين كنتي؟ ما كيقدرش يجاوب، كيقول الله يعاون، سير في حالك، فين كنتي انت؟ surtout لا فات 6 شهور ولا كتولي روينه، لانه كتولي بلا Anmeldung ديك الساعه. واحد ديما يدير داكشي، شوف، ما خاسر والو. حاول تكون نقي هنا في التصرفات ديالك، فهمت؟ لانه انا ما عندي شي حوايج مع بعض الناس اللي واخا نبقى نهضر عليهم حتى الغدا ما غيفهموهمش. ما كنفهمش انا واحد الانسان، ما كنهضرش عليك والله اخويا، ما كنهضر عليك، ما عرفتش شنو سميت هذا اللي قال هذه القضية هذه. ما كنهضرش عليك انت، mais ما كنفهمش انا واحد الانسان كيهرب من واحد البلاد لانه كيقلب على تغطيه صحية مزيانه، على مواصلات مزيانه، على حياة مزيانه، وملي كيجي لهاد البلاد كيولي يفكر يدير فيها القوالب. راه ملي غدير فيها القوالب غترجع بحال ديك البلاد اللي هربتي منها. لان هذيك البلاد اللي هربتي منها راه حيت الناس اللي فيها ما كيخلصوش الضرائب، ولا الفلوس ما كيمشيوش بلاصتهم، ولا فيها القوالب وفيها القوادس ملي كيدزو الفلوس. داكشي علاش ما واصلاش لذاك ال niveau ديال التغطية الصحية والامن والمسائل اللي انت كتحط كطمح ليهم في بلدان واحدة اخرى. يعني ما تفكرش انك راك مطور، لانه كاين بزاف ديال الناس في بعض المدن اللي دابا المدن ديالهم يصيبها الافلاس في المانيا، ما عندهمش باش يصايبوا القناطر، ما عندهمش باش يصايبوا الطرقان، ما عندهمش باش يصايبوا بزاف ديال الحوايج، ومع ذلك الناس عايشين، كيضرب الفلوس من الدولة وخدام في ال noir وعند بالو مطور. ولكن ما يمكنش توصفو، فهمتي؟ لان جيت نوصفو حتى داك الحيوان اللي غنوصفو به غيبقى فيا، فهمتي؟ ما دار والو، يعني فهمتي؟ ما مع الاسف صعيب. الوعي الفردي خصو يطلع، وباش تطلع الوعي الفردي فهمتي صعيب، لانه كاين الانسان اللي كيفكر انه راه ما يمكنش فلوسو وهادي والحياه. كيف يعقل انت باغي تعيش في واحد البلاد ما تخلص والو، تلقى الطبيب، تلقى ولادك يقراو مزيان، يمشيو لل Kita، يمشيو للمدرسه، ما يلقاوش الزحام، يقراو، يديروا les activités parascolaires، تلقى piscine حدا الدار مزيان بثمن بخس، فهمتي؟ دراهم معدودات. لا يعقل، خصك تكون raison، خصك تكون واقعي. راه اللي داو لك واحد 1000 اورو من ال salaire ولا 1500 ولا 2000 ولا 1800، راه ما كتمشيش في الخوا، راه كتمشي كتشوفها في الواقع، كتشوفها في transport، كتشوفها في فهمتي في شي حوايج اللي. ولكن مع الاسف كاين اللي كيجي وما كيجيش، كيبقى ليه. حمادة هو احسن واحد عايش بالنسبة لي. شوف بعد ليا الروز اش كيقولوا ليه والزبيب، حتى انت هو احسن واحد عايش في المانيا بالنسبة ليا. بلا ما تقول اسكت، لا خصك تسكت. شوف خلينا بالزبيب والروز. اللي عنده licence، والله الا عرق قدامي ملي قريت هاد اللعيبات، فهمتي؟ اللي عنده licence باش تنصحو يدير ماستر ولا يعاود licence؟ شوف، الا كنتي داير licence في واحد المجال اللي هو مزيان ولا غيرجع لك بالنفع ولا تكنيك ولا avancé، الا لقيتي Zulassung ديال master. Sinon عاودتي licence حتى هي مزيانه، ولكن غير ما تعاودوش كامل. المادة اللي قريتيها دير لها l'Anerkennung، المادة اللي قريتيها دير لها l'Anerkennung، surtout لما قريتيش، لما لقيتيش ماستر، ما لقيتيش Zulassung master. يعني لقيتي انه خصك ضروري مفروض عليك تعاود، عاود، ولكن حاول ما امكن دير عام، عام ونص top ديالك في licence تاخذو، دير الاعتراف لكاع دوك المواد. راه كنهضر عليهم شحال من مرة في ال live كيفاش دير الاعتراف. ملي كنهضر على الاعتراف، ماشي الاعتراف اللي كنهضر عليه في ايدفاكت اللي كنديروه ك service ولا ديال ال Uni بوحده. راه شحال من واحد كيجي عندي كيقول لي انا بغيت ندير الاعتراف غير على ود ال Uni، ولا كنقول ليه لا، راه شنو خصك دير، شنو خصك دير؟ خصك تمشي لل Uni وتشوف واش كيدير ال Prüfungsamt ولا وسواء FH ولا Uni، ولا كدير نيشان عند ال prof، كدير ليه الورقة وكتعمرها وداكشي كامل. يعني داكشي بسيط جدا، فهمتي؟ واخا بيروقراطيا شوية سميتو، حاول ما امكن انك دير في واحد العام، عام ونص، حتى العامين كاع في داك ال bachelor ديالك، تمشي دير Praktikum ديالك، تخرج تمشي دير ماستر ديالك وانت tranquille، فهمتي؟ يعني هذه هي فكرة مزيانه. واش ممكن نبقى مثلا ساكنة في واحد المدينة ونقرا في مدينة حدايا؟ زعما واش معايا الاجانب مع المصلحة الاجانب كيكون تابع بلاصه؟ لا لا، مش مشكل، ممكن. شوف، المهم عندي انا تكون meldet، تكون عندك ال Anmeldung ديالك، تكون ساكن في مدينة ومدينة قريبه ليها déplace، ما كاينش مشكل. المشكل فين كيكون؟ ملي كتكون اش ملي كتكون المسافه، هذا ماشي ديال الشبع، ديال الجوع، ملي كتكون المسافة ديال واحد 400 كيلومتر ولا ما يمكنش تنقلها يوميا ولا 250 ولا، يعني هنا كيبقى يسولوك. ولكن الا كنتي meldet مثلا في بون مثلا، انت كتقرا في اسن ولا كتقرا في دورتموند، ما عرفتش انايا، المهم الناس ديال l'NRW عارفين هاد البلانات. يعني الا كنتي في مدن قراب لبعضياتهم ماشي مشكله، كديبلاصا، كتمشي. بعض المرات ما كتكونش لاقي الكرا، بعض المرات كتكون ساكن مع شي حد اللي انت كتعرفو بخير، امورك مزيان. المهم تكون meldet، تكون ديال ال Anmeldung ديالك وكتقدر تمشي للبلاصه اللي كتقرا فيها، accessible بالنسبة لك، وكترجع tranquille. فوقيت هاد كورونا كاع راه كان ممكن تكون في مدينة بعيدة لان كان كلشي اونلاين تقريبا. يعني هذه مسالة ما فيهاش مشكل. انايا عندي زعما ماشي انا هو référence، ولكن زعما من عندي انا ما غيقول لك والو في مكتب الاجانب ما عمرهم، غير هو غتبقى تجدد في هذيك البلاصة اللي انت meldet فيها، يعني البلاصة فين عندك ال Anmeldung، فين كاين في ال système انت فين كتجدد، وكتجيب لهم attestation scolarité ولا Studienbescheinigung ديال ال Uni الاخرى، ماشي مشكل. تجدد وداكشي على حساب المدينة اللي ساكن فيها. كاين خويا، انا عندي bachelor biologie، stage في ال labo صافي، ودرت ال Bewertung ال bachelor ديالي، مازال كنقرا اللغه. اشنو نقدر ندير؟ اشنو نحتاج؟ شوف، انا هضرت عليه، الا طبقتي هادشي اللي قلت في ال live غيبان لك شنو غادي دير. يعني ممكن ان الواحد يدفع خدمة. و d'ailleurs كنعرف شحال من واحد جا، ولكن صراحة ماشي licence، كنعرف اللي بالدكتوراه بداوها في المغرب وجا ماستر، ولا خدا الدكتوراه وجا ماستر مثلا. ولكن ماستر وكان لا يمنع ان الواحد الا كان déjà شاد وكذا، ممكن الواحد يجرب الا ما عندوش l'option ديال انه يجي قرايه، ما عندوش، يعني ما كاينش الامكانيات الماديه، وهذه ماشي عيب ولا شي حاجه، فهمتي؟ كل واحد ادرى بالمسائل المادية ديالو. يعني ما كانوش ماديات، ما كانوش سميتو، يقدر الواحد يقلب على خدمه. كانوا الماديات وكذا، راه يقدر يخدم عليهم بجوج، يبفيربي الخدمة ويقاد مسائل ديال الخدمه، au même temps يقاد مسائل القرايه، ويجي ويكمل عاوتاني التقلاب ديالو على الخدمة وهو غادي يدير ماستر ديالو. ولكن شوف، الا بغيت نكونوا واقعيين في ال côté زعما في اي domaine، كل ما طلع ال niveau ديالك كل ما مزيان في اي domaine يعني. ولكن ما لا يمنع ان الواحد الا كان باغي خدمة ولا يقلب على خدمة من ال départ ويجي، ممكن جدا، فهمتي؟ sinon كانوا امكانيات، يجي قرايه ويجي هنايا ويقلب او يكمل الماستر ديالو مثلا، ومن بعد يقاد. زعما مزيانه، بالنسبة لي مزيانه. الا طبقتي غير هادشي اللي هضرت عليه في ال live، ان شاء الله شي امور مزيان. ندوي على les nerveux، هما اللي مبلبلينها noir. لا، كاين بزاف ديال المدن صراحه، ماشي غير les nerveux، ولكن les nerveux هي اكثر بلاصة كتعاني الان. بعض المدن فيها كيعانيو من الفقر. يلا كنت تصنت لواحد البودكاست كيهضروا على هذا ال plan هذا، وكان فيه واحد ال juriste نيت، واحد الانسان، فهمتي، كيهضروا على هاد البلانات ديال ما بقاوش عنده فلوس باش يقادوا. كاينين شي طرقان كان خصهم يتصايبوا في 2016، 2017، وما عندهمش فلوس، يعني ما عندهمش فلوس. والمشكل الطامة الكبرى انه كاين شي بلايص اللي مهددة vraiment، فهمتي، حتى كتصبح مسدوده، لان كاين قنطرة ما يمكنش الناس يبقاو يمشيو فيها ولا شي حاجه، وهذا مشكل. زيد على ذلك انه بزاف ديال الشركات وداكشي بيقولوا كيسدوا، كيمشيو على حسب ال niveau ديال الضرائب، على حسب بزاف د الحوايج. يعني الناس ما عندهمش فين يخدموا، روينه، فهمتي؟ ملي كنقول ما عندهمش فين يخدموا، كاين بزاف ديال الاكراهات، لان الناس ما كيبغوش. مثلا كتلقى شي شركة ما عندهاش، انا كنعرف بعض الشركات اللي سدوا لان ما لقاوش اللي يخدموا، لقاوش الناس اللي يخدموا، ما عندوش، يعني ما لقاش حاله يخلص الضرائب، ما عندوش كفاءات، ما عندوش اللي يخدم ليه. شكرا بزاف، الله يحفظك ابا جواد، الله يجزيك بخير على هذه l'information. اللهم امين، شكرا بزاف. في ال domaine ديال l'informatique ضروري ماستر ولا bachelor؟ قضي غرض. شوف، خا ما يكونش عندك ديبلوم، انا نختم لك بهذه المسالة هذه، في ال domaine ديال l'informatique خا ما يكونش عندك ديبلوم، تكون compétent، تقنع الشركه، غا عندك الطرق كيفاش تجي، عندك الامور ديالك، تكون ما كدويش بالالمانيه، تكون غير عندك ما تقول. واخا يكون عندك ماستر ويكون عندك سميتو، يعني مزيان يكون ديبلومات مزيان، عندك ماستر ولا عندك licence ولا FPPT ولا شي école privée accréditée par l'État. ماشي، شوف، ما كنسدش البيبان للدراري، بالعكس، ونقول لك المعقول، زعما ماشي نبيع لك، نقول لك اغمض عينك انت اسد ولا. والله الا قبل ما نجي ال live طلع لي واحد الفيديو ديال انا لن يساعدني احد، انا ماشي حاجة بحال هكا، بحال انا نعول على راسي، انا غنعول على راسي، انا ما نعول على حتى واحد، ماشي حاجة بحال هكا. زعما كيديروا ديك التنمية الذاتية وداك الشيء، فهمتي؟ داك الشيء ما كنديروش انا صراحه. انا كاين شي حاجة نقولها لك، شي حاجة ما كايناش غنقول لك ما كايناش، فهمتي؟ حيت ما يمكنش تخلص باش تمشي عند واحد يقول لك انا لن يساعدني احد، ما يمكنش هاد القضيه، لانه كون كانت هاد القضية يقول لك في الدار، يقول لك في live ولا في audio ولا شي حاجه، وكيجيبك شي كتخلص وكيقول لك انا لن اساعدني احد، انا ساحفز نفسي، انا ساحفز نفسي، انا ودي مخلص باش يجي يسمع، صيفط عليها في audio. ما علينا، هذا زعما في اطار الضحك، راه كاين حوايج، ولكن انا لا اؤمن بداكشي. الا كان عندك diplôme، l'EST، école privée accréditée par l'État، عندك ما كان عندك والو، كنتي compétent، شي هاكر مزيان، شي واحد كي هاكر اخلاقي، زعما كتلقى les failles في les sites والعيبات وداكشي. L'informatique دابا ما بقاش فيها داكشي، فهمتي؟ كاين حتى اقامات، نوع ديال الاقامات، ماشي في l'informatique، بزاف ديال les domaines، النوع ديال الاقامات الا قنعتي الشركة وكذا وهادي وهادي، راه ممكن انك تجيبيهم، اللي ماشي ضروري، حيت مثلا 18 B وال Blaue Karte وداكشي خصهم des diplômes، خصهم كذا، خصهم اعتراف ولا Zeugnisberatung ولا، mais كاينين سميتو حوايج واحد اخرين اللي ممكن الواحد يجيب بهم عادي tranquille، يعني ماشي مشكل. خويا حمادة الهام عندها ماستر aber ohne Erfahrung في ال domaine وباغا دير Anerkennung، هي ما قادراش تقولها حيت حشمانه. حشمانه اويلا؟ لا، حشمان عندها ما شوف، عندك ماستر ما خصك تحشم، ماشي حيت ماستر شي قصدر، لا، حيت هاد المسالة ما تطلبش الحشمه، ان واحد الانسان عنده ماستر غادي يدير Zeugnisberatung. دابا انت حشمتيها باش تقولي انا درت Bewertung master، ودابا يجي شي واحد يتزوج بك تقولي لي اه ولا لا، مصيبه. هذا خصو يمشي تصيفطي عليه في سميتو. الانسان شوف غيدير واحد الحاجة غيقولها بلا ما يحشم. ها هو دابا حمزة جبد لك مشاكل، ها انت دابا دخلنا معاك كاع في امور شخصيه، حنا كاع رديناك حشوميه ورديناك. شوف، بالنسبة ل l'expérience ماشي ضروري، صعيب نسبيا تلقى خدمة مقارنة بواحد expérimenté ولا خدم عام ولا عامين ولا 3 سنين، ولكن هذا لا يمنع ان واحد يقدر يلقى خدمه، غير هو خصو يكون واجد. بحال دابا ملي كنقول واحد دير Zeugnisbewertung وحطها، تقدر تحتاجها، تقدر ما تحتاجهاش، ولكن الا ما نفعاتكش ما تضركش، الا درتيها راه ماشي. و surtout الا كنتي في الالمان، ممكن دير ال Anerkennungszuschuss وتدفع بها ويعطوك فليسات، فهمتي؟ تقدر ديرها بوحدك. هادشي اللي كنقول ها انت، باش ما شي واحد عاوتاني، ال Anerkennungszuschuss راه ممكن انك ديرها لراسك، ما تحتاج لا Id-Werk لا حتى شي حاجه. غير هو الا درتيها مثلا معانا، كاين ما غيرجعوش لك ال Kosten ديال ال service ديالها، لان ال Kosten ديال ال service كيدار قبل، وبما انه كيتخلص قبل ما يمكنش يرجعوا لك سميتو، واخا نعطيك ال Rechnung، واخا نقاد معاك مسائل. يعني الواحد الا كان غيدير راه نصيفط ليه Angebot يشوفوا، من بعد توصلوا ال Rechnung وصلوا فيها كلشي، مسائل IBAN فين هي صيفط فلوس، مسائل كلشي داكشي، فهمتي؟ ولكن ما غاديش ترجع لك فلوسها لان دارت قبل. يعني ملي كدير service Anerkennung ولا service ديال وكتكون داخله فيه ال Anerkennungszuschuss وداكشي، كي كتكون مخلص فيها ال service، شي الاخر كيرجع لك. sinon كنتي سميتو، حتى حنا كناخذوا بهذا الاعتبار صراحه. الا كانت ال Anerkennungszuschuss راه كيكون ثمن، لان فيها الروينه والاوراق وداكشي، ولا كانت غير Zeugnisbewertung وداكشي راه كيكون ثمن قل من بال Anerkennungszuschuss. ولكن اي واحد في المانيا ممكن انه يدير. نقدر نقول لكم l'avantage اللي كاين صراحة بكل تواضع، هو انه الا مشيتي لاي Stelle ديال ال Beratung ولا شي حاجه، خصك rendez-vous مده طويله، على الاقل تسنى واحد شهرين ولا شهر ونص ولا شهر ولا تشوف على حساب. زائد على انه غيعمروا لك الاوراق، وهذه حنا ما كنديروش الاوراق، كنخدموا online directement مع ال Anerkennungszuschuss. كيوصلك ال Antrag، كتقادو المسائل، كنصيفطوه لك. عندك l'option ديال ت imprimer، تقدر ت imprimer وتسيني وتصيفطو، كنصيفطو لك مع الوراق اللي خصك تصيفط. sinon كن imprimer ونقادو، كنصيفطو لك الدار، كتسني وكتصيفطو المسائل ديالك. كنتي في ال Ausland ولا كنشوفو des options واحد اخرين. المهم داكشي، شوف، مسائل مطرقه، امور مزيانه، كنهضروا بسميتو. ما بغيتش هذا ال live هذا ندخل لكم بحال كندير ال Werbung ولا اشهار ولا شي حاجه، ما نقدروا نديروا اشهار في طريقه واحدة اخرى. واخا انا بدائي صراحة في اشهار marketing وداكشي، ان شاء الله غادي نفرقوا الاشهار، غادي نوليو ندوزو في deuxième ماشي référence صراحه. المهم شي اذاعة في شكال، واخا الناس مابقاوش كيتفرجوا في التلفاز. حمزه، حنا live هذاك الله، لا ماشي مشكله، ماشي مشكل. المهم اخوان، كنتمنى ما كنتش ثقيلات عليكم، كنتمنى تكون معلومات، كنتمنى تستافدوا من هادشي اللي قلت. غالبا live ما غنخليهش باش نحرم هذوك الناس اللي ما جاوش، لا عندك غنخليه ان شاء الله نهزو نحطو في يوتيوب. وديك الساعة حيت عجبني انا عجبني هذا ال live صراحه، نتمنى تكون الامور مزيان، واخا غنبلبلوها marketing، انت غتبلبلها روزو، شنو هو روزو زبيب. هادو ما كان. شكرا. ويسرا راه ما نسيتكش، غنصيفطك دابا audio قبل ما نوض. انا 12 و2 دقائق هادي عاد نوض نتعشى. انا مغربي والله الا غادي نختم بها. واحد الوقت كنت ساكن في ال Wohnheim وكنت ساكن مع واحد الالماني، زعما ماشي حين دابا درت ال live وكذا عاد نوض ناكل، ولا دابا حنا ما عندناش مشكل في الماكلة معطله، كنحاول ما امكن انني ما نبقاش ناكل معطل، لانه فهمتي واحد الوقيته راه حمزة عارف هذا ال plan هذا، الجهاز العصبي ديالك كيطفى، ولكن ما نقدرش نستغنى، ما نقدرش. وكان معايا واحد الالماني ما يمكنش، كينوض كيبقى يشوف فيا ونايض للطواليت ولا شي حاجه، تلقاني تنطيب مع 11 الليل، 10 الليل، بقيتي في يدك، وبقى صابر صابر. واحد النهار هو يقول لي، قال لي كنت تاكل في هذا الوقت بزاف، قلت له لا راه بزاف والو، قلت ثقافيا حنا اللي ما كليناش في هذا الوقت كنمرضوا. هو اللي يضحك صافي، وما جاتني، لانه vraiment حنا عندنا شي حوايج اللي ما يمكنش. الله يحفظك اخويا، مرحبا مرحبا يسرا، مرحبا، الله ودي. هذا ما كان اخوان، نتلاقاو ان شاء الله في شي live واحد اخر. نتمنى انه ما نغبرش عليكم مده طويلة. انتي ما نعستيش؟ ساره نكون طيرنا عليها الناس. خويا Praxissemester في الاخر ديال ال Bachelor واش كيكون bezahlt ولا كيعطيوك فلوس؟ كيعطيوك، غير هما كيعطيوك شي زعما الا كيعطيوك شي بركه، غير شوف شي شركة اللي تخلص شوية مزيان. ولكن شوف، دابا هضره اخرى، دابا جبدتيني. دابا شوف، نصيحة للدراري اللي كيقراو باقي في ال S1 ولا S2، حاول ما امكن تخدم ويكون عندك واحد شوية الفلوس زايده، ما تفكرش انك تشري بهم ايفون، ما تفكرش انك تسافر بهم. انت راك ماشي في، فهمتي، راك ماشي في زمن البذخ. خاصك توفر، وفر القرش الابيض لليوم الاسود. خاصك توفر، حيت ملي كيوصل ال Semester الاخر. راه ما كتخلصش مزيان، كتقدر تمشي لمدينة كبيرة وكتخلص غير ب 600 والكرا كيكون ب 850، يعني كضطر انك تستغنى على داك سميتو ال Abschlussarbeit ولا داك ال Praxissemester ما تديروش في هذيك المدينة لانه ما يكفيوكش. يعني خصك دير السيولة شويه، تخلي surtout الجوج ديال les semestres ولا ثلاثة الاخرين، تخلي لهم فلوس اللي تقدر يخليو لك وقت باش تمشي لل Bibliothek بزاف، باش تسالي دغيا، باش توفر على راسك. يعني الريال اللي كتوصل ما تخسروش في المغرب، تبقى تشري الصبابات، الصنادل، كسيوات، مسائل الدراري اللي ما غي فهمتي، ربما من بعد تولي تشريهم احسن من داكشي. ولا بغيتي تستثمر في العائله، واخا ماشي سوقي انا، زعما ماشي ليك انت، للناس، استثمر داكشي شوية يكون علمي وكذا، ولا الكساوي، الصبابط، الصنادل، تقاشر، برودويات وداكشي ملحوق، mais داكشي المزيان حصلتيني وياه. هذا ما كان اخوان، كنتمنى لكم ليلة سعيده، نتلاقاو ان شاء الله على خير، تصبحوا على خير، السلام عليكم.